تقدرش تقول اهجم على الحاجز وكسر واضرب ودمر واحد رجالك يا فلسطين، ما بتقدر، لأنه الناس مزاجها يعني مش جايت لك شيء، ولأنه أنت بتحس كأنك بتغالط الواقع. أنا ما قررت أكون مغني يعني، ولا حدا قرر بكرة بدي أعمل انتفاضة، يعني الأمور هيك بتيجي يعني. صار انتفاضة وصارت في تضامن شعبي ووطني وإلى آخره، طلعت هاي الأغاني. قديش بتزعل اليوم لما بيحكوا لك تعالنا نستضيفك على حفل إحياء الأغنية الوطنية؟ محمود درويش قال لي وقت يوم أنت، قال لي أنت عملت إلي شيء عظيم، أنت امتصيت هيك كل يعني الناس وهيجانها وكذا، هلا بتسلمني إياهم جاهزين يسمعوا شعر. فأنا كان بهمني كيف تلقى، أنا كنت أأدي الكلمات يمكن أكثر مش أغنيها، فالأداء كان مهم. هذا ما كان موجود سابقا ولا في أغانينا؟ لا أبدا لا. يعني أنت لا بتغني وبتناضل من أجل الحياة مش لأجل الدم وغيره يعني. قال شو يا رفيق ولي، شو الدعوة؟ أنت محتاج 8 عود قاعد بتلم حقه من الناس؟ طب احكي لنا. موطني، بتاع موطني نشيد، اسمه نشيد، فعملها موطني موطني يا لا، قتل سماها يعني. تحياتي، أنا وليد عبد السلام، فنان فلسطيني، موسيقي ومسرحي، وعملت في مجالات عديدة، من أهمها الأغنية المقاومة، الأغنية الوطنية والسياسية. كانت في برنامج تقارب، في لقاء أنا بعتبره من أهم اللقاءات اللي عملتها، وإنه فكرة تقارب وفكرة يعني بحث مواضيع ساخنة ومهمة في قضايا مختلفة، هي يعني بتلعب أكثر من دور إيجابي في مجال التوثيق وفي مجال التعريف وفي مجال يعني كثير مهم لقضايا ما أخذتش حقها يمكن في الأخبار وفي اللقاءات العادية. فهذا المجال اللي ياخذ طابع أكثر فكري وأكثر بحثي وأكثر يعني في جهد وفي مهنية وفي بحث عن المعلومة والفائدة. فأنا مع هاي الطريقة والأفكار، وكتير بحيي برنامج تقارب وأخي أحمد البقاوي اللي قائم عليه، واللي أنا سعيد بمعرفته وثقافته ويعني الواسعة واهتماماته بالتفاصيل. في كتير مقابلات قد تكون المقابلات هيك عناوين وإشي عمومية وإشي فيها صف زي كليشيهات وشعارات. احنا هون اليوم ما حكيناش شعارات، حكينا تفاصيل وقضايا إنسانية وقضايا قد تكون يعني مفيدة وملهمة لأجيال قادمة. فيعني بتأمل إذا تابعتوا هاي الحلقة أنه تكون كما أتمنى، لأنه مفيدة وأضافت إشي إلى وعيكم واهتماماتكم. وتحية لتقارب وبرنامج تقارب، وشكرا. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي، وضيفي لليوم الأستاذ العزيز وليد عبد السلام. في حوارات كثيرة في تقارب وفي غيرها كان دايما بنرجع للانتفاضة الأولى، أو ضيوفنا برجعونا للانتفاضة الأولى للحديث عن حالة جماعية، حالة سياسية، حالة اجتماعية ما فيش زيها اليوم أو مش قاعدة بتتكرر. بكثير مواضيع دائما في عودة لهذيك المرحلة بظروفها وأشياءاتها. وبذات الوقت فعليا لما كنا بنحكي عن الفنون وعن الثقافة، كمان كان في هذه الثقافة الجمعية أو الثقافة الجماعية أو الفن الجماعي، حتى بأدق التفاصيل مثل إنتاج الأغاني. ضيفنا الأستاذ وليد في حوارنا الأولي حتى كان أشار لفكرة أنه ولا مرة قرر أو فكر كيف بده يكتب الأغنية، أو أخذ الأغنية كمشروع مثل ما اليوم بتم الحديث عنها كمشاريع كتابة أغاني أو إنتاج أغاني، بقدر ما أنه في حاجة وفي ظرف وفي قصة موجودة ما بين إيدينهم كانت تستدعي كتابة أغنية ما وتلحينها وتأديتها.
بسمي حاله فعليا يعني كان يؤدي أكثر، ومن خبرته المسرحية يمكن قدر يخاطبنا من خلال الألحان والأغاني والكلمات اللي قدم لنا إياها. بالنسبة لي على مستوى شخصي ولكتير منكم، أغاني الأستاذ وليد عبد السلام هي بوصلة لمراحل ما، حتى وإحنا بنرجع لها بس تسمعوا الحوار وتشوفوه رح تلاقوا فعليا أنه في ذكر لأغاني محددة مشاعركم تجاهها بهديك المرحلة ممكن تحكي شيء سياسي وتحكي شيء عاطفي وتحكي شيء نفسي على المرحلة اللي تشغلت فيه الأغنية، أو على المرحلة حتى اللي ذكر لنا تفاصيلها وكواليسها في تسجيل الأغاني وكيف انكتبت وكيف القصص كانت بتتم نسجها والتفكير فيها. قبل ما أبدأ بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب قنوات الاستماع، وشكرا لمقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. شكرا للعزيز طارق بكري على اقتراح هذا الحوار، هذا الضيف وهذه الحلقة. وشكرا أيضا للعزيز إيهاب هنية على كل التواصل والدعم وتسهيل التواصل مع الأستاذ وليد مع ضيفنا العزيز. شكرا لكم على اشتراككم في النشرة البريدية لكل من يحب كواليس هذه الحلقة وكواليس الحلقات الإضافية، رح تلاقوا الرابط موجود في الوصف. وشكرا لكل من يستمر في دعم تقارب ويساهم في تطويره واستمرار محتواه. وبهيك بنبدأ. بس كيف بدنا نبدأ؟ تفاجئني شي بأشياء. ما فاجأكش بشو؟ يعني بشغلات أنا عارف. ما احنا قلت لك انا اصلا هي مقابله غاليه يعني، فصعب علي ما افاجئكش يعني. هو بالاخر انت جاي وعاطيني فعليا مسؤوليه. طيب. اهلا وسهلا فيك ويعطيك العافيه. انا عندي سؤال. اول شيء، انت بالمايكات والسماعات يعني قديش اخذك وقت لك قعدت تواكب فيهم؟ لانه جزء من قصصك اصلا لما بلشتوا تسجيل كنتوا كل الاشياء بدائيه، وانت بلشتوا تواكبوا. لا يعني دائما كان في ميكروفون، في أجهزة يعني، بس إنه إيش جهاز يوصل صوتك، لأنه كنت أغني لحالي أنا والعود، فكانت سهلة يعني، هالميكروفونين وسماعات ويمشي الحالة. بعدين اتطورت الأمور، صار في تقنيات أكتر لما صار في فرقة ومجموعة مغنيين وبهديك المرحلة التقنيات كانت يعني إحنا بتعرف بنحب نرجع دائما للبساطة، للزيت والزعتر وللحياة الهيك. تقنيات كانت ضعيفة فعلا يعني. أنتوا كنتوا أو شكل التسجيل كان بلا تقنيات، ولا كان في تقنيات بس إحنا هيك بنحب نشوفكم يعني الإمكانيات المتوفرة الآن يعني طبعا ما كانتش موجودة سابقا. زائد إنه أنت لو في إمكانيات ما كنتش تقدر تروح لها براحة، لأنه في خطورة إنه وين تسجل هذا الشريط ومين ممكن يسجله أو غيره يعني. فأنا والشريط الأول بالأردن كانت تقنيات منيحة، انعمل باستوديوهات الأراضي المقدسة، ست فاضلة في الأردن لها علاقة بهذا السيدي، وهي اهتمت بدعمي وإلى آخره. قالت له لصاحب الاستوديو إنه هذا شريط أطفال، لأنه كان في أغنية أطفال عشان ما يروحش للرقابة. فمرق قال لها أنت ورطينا يا امسكي، شو هذا؟ قالت له خلص مشيها يعني. فهيك انطبع سيدة بظروف منيحة. السيدي الثاني عملته بجامعة بيرزيت في قاعة كمال ناصر مع الشباب من الجامعة، يعني بالكهربائي الجامعة ومهندس، مش مهندس صوت، هو كهربائي يعني. واشتغل عليه المزبوط سعيد مراد معي، وسجل لايف أنا وعازف الإيقاع والناس اللي غنوا. فكنت لما يعني في خلل بدك تعيد كل شيء يعني، فيش تركات وفيش إمكانيات. فهي المستوى التقنيات اللي بنحكي عنه، اللي هو الشريط الثاني كان هذا من دار لدار، اللي كان في أغنية تنزلنا على الشوارع ودور دور ويويا وإلى آخره. الشريط اللي بعده كان في الانتفاضة، تسجل كمان ببيت سهيل خوري بالاستوديو تاعو، وكمان بتقنية يعني بتعرف كيف استوديو بيت يعني. وسهيل عزف أغلب الآلات، وفي آلتين بس يعني إجوا عود وكمان إشي عزفوا. ولما رحنا غنينا بالبيت، ولما راح السيدي على الطباعة كمان بالقدس، ولما كيف
بدك تهرب الأشرطة لرام الله يعني. الشريط اللي بعده كان باستوديو برام الله، نيو ساوند، ظروف استوديو معقول يعني. وهيك بلش الأمور شوية تتحسن على مستوى التقنيات، بس دائما كانت الظروف مش يعني محلولة بطرق هيك إبداعية وبطاقات الشباب وتميزهم زي سهيل الخوري وسعيد وإلى آخره. بس كانت تتدبر يعني ويطلع ماشي الحال يعني. السيدي الصوت منيح، ولأنه هم موسيقيين ودانهم نظيفة يعني، فكانوا ما يرضوش على أي نتيجة يعني، حاولوا يأخذوا الأفضل ضمن الممكن. لما أنت بتحكي نيو ساوند بتحكي على أي سنين؟ نيو ساوند بالثمانينات، بالثمانينات. السي دي لما عملت سي دي زمن تاني يمكن. الكاسيتات. يعني هذا السي دي الرابع كان زمن تاني، عملته مشروع كان أغاني للفتيان، بانوراما، مركز بانوراما برام الله معني بإنتاج سي دي، فكلفني بالمهمة إنتاج الشريط كاملا. فأنا اللي اخترت الكلمات واخترت المغنيين، شارك فيه 5 مغنيين، والملحنين كان يعني جهد كبير يعني، مع أني ما حطيش اسمي عليه إلا في الأغاني اللي أنا لحنتها يعني. فكان هذا الإنتاج إنتاج مهم بعتبره ومميز كان، وبعالج هيك مشاكل الفتيان. وتسجل هذا في النيو ساوند في رام الله. نيو ساوند في الشرايط، إذا بتعرف منطقة البيرة يعني. أنا بتعرف إحنا الجيل اللي وصلنا نيو ساوند وماستر كاسيت جاهزين يعني. بس أنت هلا ذكرتهم بسياق أصلا يعني بسياق قبل ما إحنا عرفناهم، وبسياق مختلف عن اللي إحنا عرفناه. إحنا لما عرفنا نيو ساوند وماستر كاسيت كانت بالأغاني التجارية، بيع أشرطة، بيع كاسيتات كان بيع كاسيتات ونمط تسجيل تجاري. بس في اللحظات، في الفترات اللي انتم كنتوا تسجلوا فيها أغاني، كان خيار من الخيارات انكم تسجلوا في مع نيو ساوند أو ماستر كاسيت أو هيك؟ لا، ما فيش غيره، ما في غيره. وكان يعني الشاب اللي هناك هم شباب يعني محترمين ووطنيين، فكان معني. وهو كمان عنده أذن موسيقية اسمه عبد المنعم، فهو اللي كمان أشرف على التسجيل هذا السي دي. بعرفش قديش يعني أنتجوا في هذا المجال، بس هم لا عندهم شغلهم التجاري، وعندهم محلات في أكثر من محل في الضفة يعني لتوزيع الكاسيتات. كل أغاني فريد الأطرش وأم كلثوم وفيروز وغيراته يعني. وقتها كمان ما كانش في كم من السيديهات الأغاني الوطنية والملتزمة يعني. هاي الأغاني اللي بلشت بدك تحكي بالسبعينات مع الشيخ إمام وعدلي فخري ومارسيل، وتعززت وقويت في الثمانينات. في الثمانينات صار ذاك الزخم من الغناء في مجال الأغنية الوطنية والسياسية والملتزمة، واللي يعني تسمت فيما بعد أغاني المقاومة يعني. في الثمانينات بلش الاهتمام بالكاسيتات والأغاني وتوزيعها، وبلشت تلقيها مرات يعني موجودة ببعض المحلات، مع أنه كانت يعني في خطورة أنك تروح تلاقي، مش سهل تروح تدور على سيدي تقول له بدي سيدي للشيخ إمام ولا لوليد عبد السلام ولا كذا في محلات بيع الأشرطة التجارية يعني. فغالبا ما كانت هاي السيديهات توزع بطرق من خلال الشباب، من خلال مراكز يعني ثقافية وطنية اجتماعية، ومن خلال حفلات انت تعمل أمسية وتوزع الكاسيت يعني. لأنه كمان كان في مشكلة الكاسيت إنه أنت بتتعاملش موضوع تجاري، خد هذا السي دي انتجه بيعه إلي حصة كذا إلى آخره يعني. فكنت يعني غالبا ما ينتج الكاسيت على حساب الشخص الواحد، ومن قوت يعني بيته وعياله يعني. والكل كان يتعاون الأمانة، اللي كانوا يعني يسجلوا معي من موسيقيين وفنانين وإلى آخره. ما كان فكرة إنه أنا بدي أخذ يعني على إشي بعمله، مع إنه هلا الوضع تغير، صار في موسيقيين وكذا حقهم يعيشوا وكذا. بس زمان فكرة إنك تأخذ يعني مقابل مالي مش واردة أبدا، لأنه الكل حاسس إنه هذا عمل نضالي وطني وهو بيلعب دور يعني. فكان تكلفة العازفين والمغنين هاي يعني مش مشكلة، هي التكلفة أكتر إنتاج الشريط السي دي، الشريط وطباعته. فإذا طبعت لك 1000 شريط ب4 شيكل، ب5 شيكل، 3 شيكل، هاي 3000 أو 4000 شيكل، يعني أكتر من $1500 كان وقتها. بتصير أنت معني بس ترجع مصاريك يعني.
في أشرطة تصادر وأشرطة بتضيع وأشرطة بتروح هدايا وأشرطة حدا ما معوش خود هاي سي دي مثلا يعني. فبصفي يا بتطلع راس بطاقية وهذا في أحسن الأحوال، وغالبا يعني بتكون ماليا ما خسرتش كثير يعني لو ما رجعش فلوس السي دي يعني. هيك كان الوضع يعني. هلا الوضع تغير طبعا الآن بوجود موسيقيين وعازفين. يعني أنا لما كنت بدك تعمل أغنية بدها ناي، في كل فلسطين يمكن فيش 3 نايتين. كان سهيل خوري واحد منهم، سيرين حليلي واحد منهم، ويمكن كمان حدا في جنين أو هيك يعني. هلا بدك ناي في 10، بدك عود في 100، بدك كمان في كذا. فصرت بتقدر إنه تنتج، وممكن إنه بتقدر تعمل أوركسترا وراك يعني. بس هذا بقابله إنه هدول ناس محترفين، هم يعيشوا لأنه درسوا موسيقى يعني. مش زيي أنا كان عندي وظيفتي بجامعة بيرزيت، والغناء بالنسبة لي هذا عمل يعني وطني أو نضالي إذا بدك سميه، أو دور بلعبه في هذا المجال. بس هدول بدهم يعيشوا يعني. فبصفي بدك تعمل حساب، بدك كذا عازف، بدك تدفع لهم فلوس، بدك كورال معك بدك تدفع فلوس، وهيك الأمور صارت يعني. بس أنا ليه أنت وأنت قاعد بتحكي عم بتقول هدول بدهم يعيشوا، ليه أنت ما كانش عندك رغبة تعيش؟ يعني كمان أنتوا كان عندكم مساحة وفرصة إنكم يعني تعملوا فلوس وتتكسبوا من هذا العمل. فبعتقد النقاش مش نقاش كارير، يعني مش نقاش مسار مهني، ونقاش إنه هم بدهم يعيشوا، صح؟ لا، الموضوع مختلف. أنا بقى قلت لك بقى بعمل إشي نضالي وطني، بلعب دور في هذا المجال. وأنا عمري ما كنت فكر حالي إنه أنا مشروع موسيقي ولا مشروع مغني أو مطرب وبدي أطور إمكانياتي. أنا مؤدي، عندي هاي القدرة وعندي هذا المجال إني أشتغل فيه، فبالتالي بحس إني عم بلعب دور. أنا عندي راتبي من الجامعة يعني، وأنا مستكفي فيه يعني. أكيد أي دخل إضافي مفيد يعني. أنا لو كنت أخذ على كل مشاركة أشارك فيها $20 يمكن صار عندي ثروة. أنا مشارك في مئات المشارك في كل أنحاء فلسطين وفي مهرجانات وغيره. بس كنت لا عم بلعب هذا الدور يعني، إنه هذا دور بلعبه ما لهش علاقة بالمادة ومش مقبول يعني. أنت ما بدك تعمل أغنية وطنية وتحرض وإلى آخره، وبالنهاية تنتظر شو بده يجيك مردود مالي. تنتظر يجيك إقامة جبرية، اعتقال، مصادرة أشرطة. ممكن هذا الواقع يعني. بس المردود المادي لا بالتأكيد. كمان لما كنا نوزع السي دي مثلا، كان السي دي يتاخد على منطقة يطبعوا على الماكينات هاي اللي حكى عنها سهيل، اللي بتحط السي دي بتطبع قباله 3 وتوزعه يعني. فهذا يعتبر يعني سرقة حقوق شو اسمه المؤلف. بس هاي أحلى سرقة يعني. أنا كنت يعني بشريطي أنا طابع 1000، إذا بصفي 5000 ولا 20,000 ولا 30,000 في فلسطين والخارج، فهذا يعني بكون سعيد جدا الأغنية تعممت. فهم يعني عم بيساعدوني في انتشارها، ولازم أشكرهم على هذا العمل يعني. فهيك كانت الأمور. الموضوع المالي أبدا أبدا ما كان يعني بالوارد. وأظن كان يعني يمكن عيب كمان تفكر بهيك شيء يعني. هلا إمتى صرت أفكر الموضوع المالي؟ لما صار عندي فرقة المسار صار عندي شيء 7 عازفين. هدول يمكن ما يعني منيح إذا بيطلع لهم شيء من هذا هم ما يطلبوا يعني. فصرت أطلب إشي يعني بسيط جدا يعني، إنه مقابل هال8-10 اللي بيشتغلوا يعني، ما إنه يعني نضمن لهم سندويشة كذا، ولا إذا الواحد بيطلع له 100 شيكل هيك يعني، اعتبرها شو مكان مواصلات وغيره. فصرت أطلب مبلغ بسيط بس للشباب اللي والصبايا اللي كانوا معي يعني، اللي هو كمان مش مبلغ. بذكر مرة كنت في الفحم، وكان في هناك يعني شباب عاملين نشاط كبير، ورايح سيارتي أنا آسف بس ممكن أستأذنك تشلح الساعة؟ تأسف. في الفحم، ورايح بسيارتي الفيات 127، سيارة صغيرة هيك. وعملنا أمسية ممتازة، وبعدها رفيق إيش تأمرنا، شو بطلع علينا؟ قلت له شو بطلع عليك يا عم؟ بالكتير يعني إذا بتعشوني يخلف عليكم، أنا عمي بغني بمونتي. فأصروا إنه لا، يعني بالنسبة إلهم كان فكرة إنه تيجي وقاطع مسافة وبسيارتك وبنزينك وتغني ما تاخدش ولا إشي، مش واردة أبدا يعني.
بس بالنسبة لي واردة، أنا ما عندي مشكلة، يعني جهدي ما مش سهل عنه، والبنزين متحمله، فأصروا حلفوا بس يدفعوا لي على الأقل بنزين، قالوا إحنا ما بنرضى يعني. فهيك كانت الصيغة يعني. الموضوع المالي أبدا ما كان مطلب يعني. طب انت ماشي بهذا المسار اللي عشته، شفت كمان انه في مرحلة بلشت تشعر بانه المشهد عم بتغير. تمام. هذا امتى شفته؟ كيف كان شعورك وقتها؟ يعني شعور اكثر من تحليل، وانت قاعد بتشوف فعليا انه في ذات المسار اللي انت مشيته في ناس تاني عم تمشي اليوم، وصارت فعليا يعني اكثر تتوقع مقابل مادي، ومع الأخذ بعين الاعتبار أنه تحول المسار لمسار محترف. يعني أنت فعليا كنت بتقول وبتعرف حالك أنه كان في عندك دور مهني عم بتقوم فيه وبتاخد دور راتب وطني. منه. دور وطني. دور وطني، فاهم، بس بقصد اللي هو الدور في الجامعة، يعني الوظيفة اللي بهي أنت إنه بدخلك دخل ثابت منها. اليوم إحنا واصلين لمحل غالبية النقاشات سواء في تقارب أو غيرها بشوف الناس بتحشرنا دائما في مكان إنه طب بدي أعيش، بدي أدفع فاتورة التليفون أو بدي أدفع فاتورة الكهرباء، فأنا محتاج أخذ على العرض أو محتاج أدور على مهرجان، لأنه المهرجان في عرض فيلم ممكن أخذ منه مقابل. أو حتى في مناطق 48 وصل النقاش لمحل أنه ناخد دعم من جهات إسرائيلية عشان نعمل فيلم أو عشان ننتج شيء. ففي هاي المعادلة اللي أنت بتحكي عنها، إذا هيك بنرجع أنا وياك بس تمشيني فيها وتحكي لي على شعورك وكيف انتقلت من المكان اللي أنت كنت فيه أو اللي أنت شهدت فيه على جيل، وصولا للمحل اللي أنت قاعد بتبرر اليوم مشهد جديد بالكامل وبتقول لي بدهم يعيشوا. أنا بحكي على المستوى المهني، يعني لما حدا دارس محاماة بده يشتغل في المحاماة ويعيش، لما حدا دارس هندسة ولا طب هذا كمان دارس موسيقى. أنا بحكيش على المغنيين وعلى النمط الغناء الوطني وغيره والتجارب، بحكي على كم من الموسيقيين اللي تخرجوا من معهد إدوارد سعيد الموسيقى، المعهد الوطني والكمانجاتي وغير مواقع ومن برا، وبدهم يشتغلوا. لا، المدارس لا تستوعبهم، مع أنه كان في قرار تعليم الموسيقى في المدارس، والمؤسسات ما بتستوعبهم إلا بعض المدارس الخاصة اللي فيه أستاذ موسيقى في كل مدرسة بيكون. ما عدا ذلك بدهم يشتغلوا في الواقع، فعمليا بيشتغلوا مع فرق ومع مهرجانات وإلى آخره مع مين مكان، فهدول حقهم العادي الطبيعي إنه ياخدوا فلوس. يعني على مستوى الفنانين المقاومة والأغاني المقاومة إلى آخره يمكن ما تغيرش كثير الوضع عليهن، لأنه ما طلعش أسماء جديدة كثيرة، يمكن طلع كم من اسم بس ضلهم مهم 10 يعني اللي بنحكي عنهم، يعني أبو عرب وسهيل الفنون وسهيل ووليد وصابرين ومصطفى الكرد وجميل السايح وريم بنا في الداخل، هم هدول ضلوا موجودين. منهم كيف التقاعد، يعني حدا بتوفى وحدا حتى اللي غادروا أكثر من اللي دخلوا جداد. هلا في مرحلة طالع جيل جديد في هاي المرحلة اللي هي مرحلة ملتبسة. المضبوط بعد الانتفاضة الثانية 2001 تغيرت كتير قيم وأفكار ومبادئ في التعامل مع هذا المجال. الانتفاضة الأولى كان كل شيء فيها حقيقي، التضامن حقيقي الاجتماعي، الوحدة الوطنية حقيقية، الحرص القوى والتنظيمات والأحزاب على بعض حقيقية، لأنه الخطر مداهم الكل. وطلع فيها شغلات إبداعية عظيمة زي التعليم الشعبي وزي العودة للأرض والإضراب واستقالة الشرطة واستقالة دائرة السير، اللي يعني زي كأنه مش كأنه هي عمليا عصيان مدني، ورغم هيك ما كنتش تلاقي فيها حوادث اللي بصير مع حادث سيارة يحلها، فيش حوادث سرقة مع أنه فيش شرطة إلى آخره. كان هذيك المرحلة الذهبية واللي أنا بعتبرها من أجمل وأروع لحظة، يعني فترات النضال الفلسطيني. كنا نحكي عن 36 فترة مميزة وغيره وقيام الثورة بس الانتفاضة كانت إشي نموذج دخل في الجنس يعني، أو كمصطلح في اللغة في العالم. بعد الانتفاضة الثانية اللي أخذت طابع مسلح وطابع يعني كان في ما فيش في روح الانتفاضة الأولى، في هبت يلا وعليهم وإلى آخره،
وبالتالي الاحتلال تعامل معنا يعني جيش في جيوش، وأوهم العالم وحسس العالم، والعالم هيك قد اعتقد حرب عسكرية بين جيشين يعني. فهاي كتير أساءت مش للنضال، لفكرة المقاومة اللي بتضمن وبتعزز تضامن الناس معك وقبولها فيك. يعني انت طالع بحجر وكوشوك وهتافات. مرة عملنا مظاهرة مثقفين لما سكروا حاجز قلنديا، مشينا أساتذة الجامعة وفنانين وموسيقيين وتراثيين، اللي لبس توب واللي لبس كذا واللي حامل شبابة. أنا حملت العود، وصلنا على حاجز قلنديا كان وقتها قبل الرام، وبنغني، نزلنا على الشوارع، وفي صورة إلي مع الجيش، يعني محتارين شو بدهم يعملوا. لا أنا ضارب حجر، ولا أنا ما معتدي عليهم، ولا مسبب لهم متسبب بخطورة إلهم، بغني والناس بتغني وراي. وبالمقابل كان جاي من الجهة الثانية فيصل الحسين الله يرحمه، محمد بركة ومجموعة، لأنه كان صعب تدخل يعني، فكان طرفين يعني فهذا الشكل اللي كان أكثر تأثيرا، أكثر اهتمام دولي، والأشكال النضالية اللي كانت تمارس كانت مميزة يعني. بس لما طلعت الانتفاضة الثانية بس سلاح، واختفت هاي المظاهر، لأنه كمان أنت ما بتقدر تمارس هاي المظاهر يعني في سلاح، وكل لحظة في طخ وفي دبابات دخلت رام الله. أنا بيتي جنب المقاطعة، أنا في المربع المقاطعة، فكنت أنا على طرف المربع يعني اللي محسوب هذا المقاطعة، في دبابة صفت، مش دبابة، هي الدبابة والجرافة، هاي التنتين فوق بعض، واللي الشوفير بكون قاعد فوق، فعمليا هو كاشف غرفة نومي، شباك غرفة نومي. طب انت الدبابة يعني تصفت جنبك، بدك تفكر في تعليم شعبي وزراعة أرض واجتماعات، يعني انفقد هذاك الطابع، واتخذ هذا الطابع العسكري البحت، واللي كان له يعني المضبوط آثار كتير سيئة وسلبية. بعدها نزلت وتيرة هيك الروح الجماعية والوحدوية والنضالية والأشكال الإبداعية والى آخره، ومرت فترة يعني هيك ركود، لا المقاومة محققة إنجازات، ولا العملية السلمية محققة إنجازات، وطلع عندك جيل يعني شو الشعار اللي بده يركض ورايا؟ دايما في شعار الحرية والاستقلال والدولة والى آخره. بس إحنا بالثمانينات في الانتفاضة لما كنا نقول شعار الحرية والاستقلال والدولة، كنت لحظات حس إنه خلص يعني قرب، بدك تمسكه بإيدك. لما كنا نكون بالمظاهرات، هذه أنا شاهد عليها، حطوا لنا مسؤول الإدارة المدنية، دكتور بروفيسور في جامعة تل أبيب اسمه مناحم نيلسون أو ويلسون، زلمة لطيف وأكاديمي، بدل ما أنت تشوف حدا عسكري تشوف لا حدا، كان ينزل على المنارة. نزل مرة وقلت تعال نحكي، أنتوا شو بدكم، شو مطالبكم، خلينا نتفاهم. فالكل يقول له روح احكي مع منظمة التحرير. هاي الروح اللي كانت موجودة يعني. بعد لهاي الانتفاضة يعني الثانية، وطلع هذا الجيل اللي ما عاشش هذيك المرحلة، ولا قادر يمارس نضال، لأنه الحاضنة كمان الوطنية اللي كانت موجودة شوي تخلخلت. الوحدة القوية اللي بحكي عنها ما عادتش موجودة، وفي مشاكل، وبعدها في انقسام، وفي إلى آخره. التضامن الاجتماعي شوي صار أصعب، ويمكن التأثير كمان، تأثير العمل الوطني صار أقل جدوى يعني. فهذا الجيل اللي طلع يعني أنا بحزن عليه، إنه بنتي علا اعتقلت، تعرض للتحقيق 26 يوم وزنازين وغيره يعني. فأنا بقدرش أقولها ما تناضليش. طب أنا يعني أنا مربيها هيك، وهي عايشة ببيت هيك، بس بقول لها يابا يعني ينحبس الواحد على إشي محرز، مش على إشي يعني زي ما بحكي لا جد ولا هو يعني. أنت يلا علمك وشهاداتك وإلى آخره، وهيك بحكي لكل أولادي يعني. وصار الواحد إذا بيقدر يحمي بيته ووطنه الصغير، يحصنه ويكون سوي وما عندوش مشاكل ووطني وإلى آخره ومتعلم، هذا مكسب يعني. فهاي يعني هاي التغييرات اللي صارت، ووقتها ما طلعش إنتاجات غنائية مهمة. لا أعتقد في هذيك المرحلة طلع إنتاجات غنائية مهمة.
أنا مثلا إذا بدك تحكي عن أنماط كيف أنت بدك تتعامل مع هذا الواقع، أنا بعتبر في 4 أشكال أنا من الأغاني اللي عملتها بحياتي. المرحلة الأولى لما كنت بدرس برا، ولما تخرجت وبعدت من القاهرة ورحت على العراق وعشت بعدين 2 سنين بالأردن، اشتغلت تلفزيون وغيره، لأنه إذا برجع على الضفة عارف إنه خلص يعني راح تنحشر. الأغاني اللي أنتجتها في ذيك الفترة شو كانت؟ أغنية الجمال لتوفيق زياد، عذب الجمال قلبي عندما اختار الرحيل، لأنه في رحيل وأنا في الغربة. أغنية نشيد للرجال، لأجمل ضفة أمشي فلا تحزن على قدمي من الأشواق، محمود درويش، الضفة اللي هي الضفة الأخرى من النهر يعني. فأنا لأني برا لا شعوريا هاي الأغاني، هاي الخيارات. أغنية مطلوب يا عزيز الروح، اسمك موجود بقوائمهم، انت ما تحت تحدى أوامرهم، انت مشاغب، انت مشاكس للبوليس السري معاكس. بتحكي عن القمع في الدول العربية وإلى آخره. فكان هذا نمط الأغاني اللي عملتها في الأردن أو برا في العراق. لما رجعت على رام الله واشتغلت بجامعة بيرزيت، تغير شكل الأغاني اللي بتناولها بدون قرار. فغنيت نزلنا على الشوارع، عملتها على فكرة قبل الانتفاضة. غنيت دور بين الدور، دور اتفرج على بور فيها بواقي الناس بتحلم، فيها دم وفيها زور، وبتدخل على مخيم وبتشوف ناس وبتشوف حالتهم وإلى آخره. وقطر الدم وقطر الدم بنشعل ثورة، شد زنودك يا ابن العم وكون الجمرة، وسد دروبي بصنط بارودك، ثورة شعبي بكل مكان. هذا النمط الثاني اللي هي أنا صرت داخل مع إني أنا ابن رام الله يعني، بس إنه لما كنت برا لا شعوريا كنت أختار هاي الأغاني، وبالداخل صار أغاني تاني. في الانتفاضة عملنا سيدي كامل أنا ويعقوب إسماعيل الله يرحمه، شاب كاتب شعر، الذي شاعر عامي. بلشت الانتفاضة في غزة، فقال لي وليد كتبت لك شغلة عن غزة بتجنن. قلت له سمعني. لي غزة ما خانت بلدها، تو رجعت عهدها، فيها فارسها حارسها، تقعد تعلم ولدها إنه بحرها كبير ومطوقة بسياج وشبك، وإنه عددها كبير وبيوت من طين وتنك، وإنه المغازي والحواري والشوارع والرمال جاعت وما بعد سمك يا الاحتلال. قلت له إذا أنا بتجنن هاي، أعطاني إياها بعد يومين كانت ملحنة. قلت له يعقوب لحنتها. قال لي كتبت إشي تاني، بدنا وطن فيش المصايب والمحن فيش قلت له طب شو رأيك نكمل ونعملنا سيدي مرتب يعني. وهكذا كان. فصار يعني صار يشتغل أغنية عن الإضراب، أغنية عن الأم اللي بتصحي بينكم عن المظاهرة، أغنية عن الحج محسن اللي حامل لجن ملان حجار على رأسها. هاي الأغاني كلها شكلت سيدي، لأنه كان طالع من روح الانتفاضة تماما. وهي بعتبر الأغاني يعني كأنها كيف كتاب توضيح يعني. الانتفاضة يعني هيها الإضراب والتضامن والأحجار والكذا وكذا وكذا وكذا. هلا نرجع للنقطة الأولى. بعد سنة 2002 الانتفاضة الثانية، يا أخي صفى أنت ضمن اللي شرحته أول في حالة هيك يعني نقوص، انكسار، عدم وضوح إشي، عدم قدرة الناس تعمل إشي فاعل وكبير يعني. وصار في الحواجز، ثبتت حاجز الرام وقلنديا وغيره، صرت عشان تدخل حاجز في معاناة، وصارت تطلع عن اللفة وتطلع يعني كل حاجز له لفة والشوفرية بيعرفوه إلى آخره. فهلا إذا بدك تغني بتقدرش تغني أغنية عن نمط نزلنا على الشوارع، بتقدرش تقول اهجم على الحاجز وكسر واضرب ودمر واحد رجالك يا فلسطين، ما بتقدر، لأنه الناس مزاجها يعني مش جايت لك شيء، ولأنه أنت بتحس كأنك بتغالط الواقع، يعني بتروح على الحاجز بتربح بطخك يعني. فشو عملنا؟ صرت أدور على أغاني اللي تناسب هاي المرحلة. فغنينا إيش؟ يا ضابط محسوم الرام جبنا لك تصريح، يحمينا سرب الحمام وبتحملنا الريح، نتعهد إحنا الجمهور ما نقرب على حد السور، بكفي نظرة وسلام يا ضابط محسوم الرام. يا ضابط محسوم الرام يا صغير وحبوب، جهزنا كل الأوراق وحضرنا المطلوب، اعمل حسبي على مهلك وشاور الكبير بأهلك، أحسن نطلع على اللفة وفي القدس بنعمل زفة وبنصلي خلف الإمام. في هذا التحدي إنه بتحايل عليك وبلف وبعمل، بس مش بشكل إنه، فانقبلت من الناس كتير.
في الآخر بقول يا ضابط محسوم الرهم، مهما عليت أسوارك وفي الطرقات حواجز حطيت، أسوارك ما راح تدوم والحواجز راح تزول، وإحنا راح نبقى على طول أصحاب الأرض وأهل البيت. هذا نمط فيش فيه مرحلة الانتفاضة ونزلنا على الشوارع وسد دروب صمت وبرودة قطر الدم وقطر الدم. الناس نزفت كتير يعني. هلا في المرحلة ما بعد ذلك كمان وفي هاي كمان المرحلة القدس اللي محاصر أنت مش قادر توصلها بسهولة، مع أنه فترة كنا حولنا النشاطات كلها على القدس سواء مسرح أو غيره. وأنا بحس القدس يعني غير ما قدمته فيروز وبعض الأغاني، المغنيين الفلسطينيين ما غنوا للقدس. القدس اللحم ودم، غنوا للقدس السور والأقصى والكذا والمقدسات. فأنا لا دخلت بالحواري، فعملت عمي خليل وخالي الياس، صاروا حكاية بين الناس، حكاية كل حارة وكل شارع موجود بقدس الأقداس، كل جمعة بحي المصرارة وكل أحد بحارة النصارى بيزوروا الحجة إم أحمد ومعيسى اللي نفس الحارة، حاملين كنافة من جعفر والكعك بسمسم مع زعتر وما في فقير ولا محتاج إلا بيعرفهم يا ناس. فدخلت على الحواري وعلى جعفر وعلى قراص البيض عند أبو علي يعني ديش أقول تعايش، العيش الرائع المشترك بين المسلمين والمسيحيين في القدس. يعني هاي التفاصيل دخلنا فيها وأكثر من أغنية. فكل مرة يعني كل مرحلة لها ما يعني. الغناء دائما مهم، الأغنية دائما محرضة، الأغنية دائما تحمل مضمون، بس مش كل مرة أنت بدك يعني نفس النمط. يعني الأغاني هاي الأقرب للتحريض الحربي والتحريض، بدك كمان تفهم المرحلة، وعشان الأغنية تكون مقبولة، وعشان ما حدا يحس إنك بتزايد على الناس. يعني أنت كمان بدك تفهم إذا بدك تحرض وتوصل لنتيجة كيف توصل الناس لهي النتيجة. بنفس الفترة كان في شعور غيري بين الداخل والخارج، أو شعور منافسة، لأنه كان في إنتاج داخل وفي إنتاج خارج. بحكي في فترة الانتفاضة الأولى. لا أكيد لا. يعني غيري من إيش يعني؟ ما دام كلنا يعني نشتغل لإشي وطني وكذا، فاللي هي ما كانش حدا يفكر بهالشيء أبدا يعني. بعدين الكل كان واصل، يعني أبو عرب كان واصل بشكل جيد، يعني فرقة العاشقين واصل بشكل جيد، مع أن موضوع الكاسيتات ووصوله كانت كمان هي مشكلة فترات يعني. ولا ما يعني طول ما أنت موضوعك مش تجاري وموضوعك مش إنه تعمل الترند زي اليوم، يعني موضوعك إنه أنت يعني هذا شكل من أشكال النضال اللي بتمارسه. يعني يمكن كان في إغار إنه والله يعني أبو عرب أكثر مني بالغرب بدي أعمل زيه أنشر أكثر، بس لا، إنه غيرة، لا غيرة بمعنى الغيرة يعني، ولا كان تنافس عيش. يعني ما بقول لك الأغنية شو ثمنها؟ يا اعتقال إداري، يا حبس، يا مصادر. بس مش منافسة قصدي بمفهوم اليوم، يعني قصدي مثلا في غيرة فرضا ممكن تكون من التقنيات المتاحة برا، الاستوديوهات اللي مفتوحة برا، المساحات اللي مفتوحة برا من مكان تاني. كمان هديك الفترة كان فيها حالة من المنافسة بين الفصائل ككل على المقولات السياسية اللي موجودة، فكل حدا فيكو كان بكون ضمن تيار أو ضمن جماعة ما، فبالضرورة هذا الإشي انعكس عليكو. يعني بهديك المرحلة كان في منافسة موجودة، اللي هي المنافسة اللطيفة، مش بالمفهوم الإيجابي، عفوا مش بالمفهوم السلبي، مفهوم الترند أو المفهوم التجاري. بقصد في حالة من المنافسة على إنه مين بقول أكثر، أو مين بيأثر أكثر، أو مين قاعد بحرك الناس أكثر وأكثر. وبهديك المرحلة كان في إشي اسمه برا وجوا، الأرض المحتلة وبرا، يعني حاضرة وموجودة في كل المعادلات الاجتماعية والسياسية. فبحاول أشوف معك كيف كانت بتشوفها في حينها. يعني لا، ما كانتش هاي مشكلة أبدا، وكان يعني الكل بيلعب دوره، بس برا وجوا كانت تتوحد كمان في تبادل الإنتاجات. يعني أنا ما في أحد كان يسافر برا إلا يأخذ كاسيت إلي على أمريكا وعلى عمان وعلى سروين وعلى المناطق، وبالعكس وبالمقابل إحنا كنا يعني نتلهف إنه يجينا كاسيت لأبو عرب ومارسيل خليفة وفرقة العاشقين وأحمد دحبور وفرقة الطريق العراقية وفرقة جلال المغربية وفرقة الأرض تابعة الجبهة الشعبية كانت. فلا كان هذا يعني محاولة تكامل هي الأكثر يعني من تنافس.
بعرفش قديش إمكانيات برا كانت كتير أحسن في الثمانينات وفي السبعينات، يعني يمكن أحسن شوي، بس أحسن شوي مش لهذا النمط من الأغاني. كمان يمكن ما كانوش يقدروا يوصلوا لتقنيات واستوديوهات هذول الناس اللي بغنوا أغاني وطنية وسياسية. يمكن في أوطانهم كمان ما كانش يعني مرحب بهذا النمط من الأغاني يعني. قديش بتزعل اليوم لما بيحكوا لك تعالنا نستضيفك على حفل إحياء الأغنية الوطنية؟ أنا بزعل كثير مرات، لأنه الأغنية الوطنية يعني بعد قيام السلطة وغيره صار يتعامل معها كأنها أغنية من التراث، وكأنها أغنية مرحلة وأغنية حرب، والحرب عمليا انتهت. بس لما تصير أي مشكلة، هبة جماهيرية، شهيد، اقتحام أقصى إلى آخره، وتهتم الإذاعات في إنه يعني تغطي هذا الحدث. أستاذ وليد بدنا إياك على كذا، ومش نحكي على الموضوع. يعني أنا بحكيش، أنا بغني يعني، فشو بدك تحكي؟ ما هلا بتنطوا الأغنية الوطنية يعني. يعني إنك تحتفل فيها ليش يعني؟ هي اللي بتحتفي بالناس الأغنية، وهي اللي بتحتفي بنضالاتهم وتضحياتهم، وليس العكس يعني. ومش معمول الأغنية عشان هذا يحتفي فيها يعني. فهذا يعني بحسه تقزيم لدور الأغنية وأهميتها ودورها الفاعل يعني. وبالتالي بزعل يعني، في شيء بتزعل كثير يعني. يعني أنا مثلا يعني كل خريطة البث الإذاعي في أغلب المحطات، مع أنه في بعض المحطات ببث أغاني مش موجودة الأغنية السياسية. طب ليه يعني؟ ما هي أغنية إنسانية في النهاية يعني. ما هم معتبرينها أغنية حرب، أنا بعتبرها أغنية إنسانية. طول ما في قمع، في ظلم، في احتلال، في تعدي، فالأغنية اللي بتطالب بالحرية والعدالة ورفع الظلم وإلى آخره بهذا الشكل ببساطة يعني، هي أغنية إنسانية بتصلح يعني لكل الشعوب. فالتعامل كثير مرات بيكون إنه لما في إشي، في مشكلة، في حدث مش عارف إيش، بتبدأ الأغاني يدوروا على أشرطة وليد عبد السلام وصابرين ومصطفى الكرد وغيره. بس غالبا لما تفتح محطات لا، ما بتسمع هاي الأغاني. ويمكن كمان كان في شروط بالاتفاق أوسلو إنه يعني كل أشكال التحريض تتوقف، وكل أشكال العدائية وإلى آخره. فممكن يعني يعتبر هاي الأغنية شيء عدائي وتحريضي. كيف تتصرف لما بيحكوا لك تعال بدنا نعمل حفلة لإحياء الأغنية الوطنية أو إحياء التراث أو إحياء الفلكلور؟ إذا كان إشي يعني ضمن إطار إشي وطني وكذا، لا بروح يعني. كمان هذا دوري، لأنه أنا مفروض أنا هذا مجالي يعني، فمش راح يحكي له حدا غيري أو غيرنا 10 أو 15 يعني. بس إذا كان الهدف منه هدف هيك شكلي، لا بكونش معنا. أنا اعتذرت مرات عن مقابلات كتير بالإذاعة. أخ وليد بدنا نحكي معك، تكون انتفاضة قائمة لقيامي وإلى آخره. طب يا عم أنا شو بدي أحكي يعني؟ شو بدي أقول يعني؟ قال انتفاضة. طب ما أنا زمان صار لي فترة بغنيش ممكن أو بشاركش بشكل كبير، بس بكون عندهم فنوتي وليد عبد السلام كذا وكذا وكذا. طبعا إيش أنا عن إيش بتحكي؟ لا أنا بحكي إشي، لا أنا منظر سياسي، ولا أنا مسؤول حزب، ولا أنا مغني يعني، بعرف بس أغني وبقدر أكون في هذا المجال. وبحس أنا مرات نوع من الحرج يعني. هلا وليد عبد السلام جاي تحكي، طبعا أنت صار لك غايب فترة يعني. كمان هذه الزاوية أنا كتير حساس منها يعني، فغالبا ما بعرف. هلا في مشاركات المعهد الوطني من فترة كان عامل حفل موسيقي كبير عن غزة واستضافني، غنيت ضمن البرنامج طبعا بكل احترام وبشكل يعني بحماس. رحت في بعض الأمسيات بشارك فيها، بس لا في هيك مناسبات يمكن بتحفظ. طب أنت لما بتحكي على لما بنحكي على إحياء الأغنية الوطنية، الأغاني نفسها اللي إحنا بنسمعها اليوم بجودتها، واللي هي جودتها ومستوى الصوت اللي فيها هو جزء من هديك المرحلة يعني. الناس اليوم عم ترجع للراديو، بترجع للجرامافون، وبترجع للكاسيت عشان تسمع الكواليتي اللي بتذكرها بحنين ما أو بقصة ما. فشو الفكرة من إعادة التوزيع أو حتى من الإحياء؟ يعني أحيانا بشعر إنه في حركة لأجل الحركة بتكون في حالتنا الفلسطينية. بعرف إنه الجودة دائما أفضل، بتطول من عمر الأغنية، وهذا شيء جيد وبسعدني،
بس بنفس الوقت في هذه الأغنية اللي هي جزء من حقبة زمنية على مستوى سمعي أو صوتي بتنضرب بتنخدش لما أنت تعيد تقديمها بأول وجديد. يعني أنا بتضايق أسمع الشيخ إمام بجودة عالية على يوتيوب، بعرفش يعني بحس إنه في إشي غلط. يعني لأنه ابن مرحلته كان بهذاك الوقت، كان هذا ممكن تسمعه بتلك الظروف ومبسوطين عليه. أنا يعني ما بتخيلش الشيخ إمام بغني وراء أوركسترا يعني، أو قدام أوركسترا يعني. فهيك نمطه وهيك تأثيره وجماله يعني وتميزه يعني. أنا بالنسبة لي عملت الإشي اللي بتحكي عليه. أنا عملت بال 2013، لا شو أو بعد 18 هيك يمكن يعني 18 بالدخول بشيء إعادة توزيع لعدد من الأغاني. هلأ الفكرة إنه هذه الأغاني أنت إذا بدك تدور عليها بدور عليها كباحث، يعني وين الأغنية لوليد عبد السلام وإذا بتلاقيها وبتقنية مش منيحة وإلى آخره. طب ما في جيل كبير اللي يعني كثير ناس بيقولوا لي جملة هيك بتحرجني وتبسطني، يعني إنه إحنا تربينا على أغانيك أو الأغاني بشكل عام. بس هم يمكن ما مش يمكن أكيد ما عاشوش المرحلة، يعني لأنه سمعوا هاي الأغاني وهم صغار يعني. طب هلا طلع جيل جديد ما سمعش هاي الأغاني، بس يمكن بسمع أبوه وسيده بقول له كان في كذا وكذا وكذا، فهو يمكن بحس إنه إيش يعني يعني ما بتحكي عن عبد الحمولي ولا كذا يعني شو يعني. فكانت الفكرة إنه لهذا الجيل تعمل بعض الأغاني. أنا عندي أكثر من 90 أغنية يعني، اخترنا 14 أغنية، انتقينا مواضيع مختلفة وإلى آخره. الأغاني اللي مسجلة بشكل منيح السيديهات اللي بعد 87 من سلام لأولاد بلد، لأولاد البلد وما فوق، ما أخذنا منها أغنيتين يمكن. بس الأغاني أغلبها أخذناها من السيدي الأول والثاني، وأغنية لم تسجل في سيدي، وانعملت بتقنية كتير رائعة. اشتغل على توزيعها يعقوب حمودي موسيقى ممتاز، وعلى الميكس والموسيقى إيهاب هنية اللي هو ابني، وطلع إشي حلو وتقدم في عرض يعني. هلا أنت رأيك؟ في واحد صديق لنا إذا قال لي أخ وليد بتعرف يعني يعطيك العافية، بس أنا بحب الأغاني القديمة كيف كانت أكتر. قلت له وجهة نظري هاي. قال لا والله أنا بحب هديك، بتحس بذكرك بالمرحلة. هلا هو لأنه هو ابن هديك المرحلة صح، وبيعرفني في هديك المرحلة، بس يمكن ابنه ما يحكيش هذا الحكي لأنه ما صح. لا تربط بتلك المرحلة أي شيء يعني هيك في هذا المجال يعني. قلت له في النهاية يعني هي موجود عندك إشي محسن وإشي يعني فاختار كيف صار عندك خيارين يعني. في وجهتي النظر موجودة، بس الهدف كان اللي أنا ذكرته، إعادة توزيعها وزي توثيقها يعني بشكل فني جيد يعني. باقي الأغاني لا كانت مسجلة شوي بشكل أحسن يعني. طب مشاريع إعادة التوزيع وإعادة الإنتاج تعتقد أنه يعني هي قائمة على فكرة أنه في جودة ضعيفة لأغنية، بس الأغاني بحد ذاتها هي تنتمي لحقبة زمنية، لشكل مجتمع، لشكل عمل سياسي مختلف تماما اليوم يعني. وإنت قاعد بتحكي أنا بتذكر حرفيا بداية الانتفاضة الثانية لما بلشت الراديوهات المحلية والتلفزيونات المحلية بدها تشغل أغاني، وبذكر فعليا لما بلشت يعني الناس تشغل نزلنا على الشوارع، لأنه كانوا بنزلوا على الشوارع. بس بتكون انت شاعر انه في مشهد مش قاعد، يعني في أغنية مش قاعدة مع المشهد اللي انت قاعد بتعيشه وسرعان ما بتروح. فبرجع هون بفكر معاك بصوت عالي انه هي المشكلة فعليا لما بنحكى بإحياء الأغنية الوطنية، هي مشكلة تتجاوز الحديث عن موت الأغنية الوطنية أو إنها بعدها عايشة، بقدر ما إنه حالة سياسية. بس بتعتقد إنه الدور تبع إعادة التوزيع وإعادة الإنتاج هو بقدم شيء يعني بغير من هذا الواقع اللي هو أصعب؟ لا يعني أنا حكيت لك ليش أنا عادت توزيع. لا كان عندي عرض وكان في مرحلة منيحة الأغاني تنعمل بشكل منيح، بس ما أعرفش في كتير فنانين أعادوا توزيع أغانيهم يعني. لا أذكر صابرين ما عادوش توزيع أغانيهم، ولا جميل السايح، ولا جميل يمكن مرة بالأغنية، ولا البرغوثي. مش عارف كيف أجاوب على هذا السؤال يعني. لا بحسش إنه والله في مشروع والكل يعني بركض نحو
إعادة توزيع يعني إذا في الحفاظ على الأغنية أنا فهمتها بهدف يعني إرجاع إحياء الأغنية إنه ترجع تنتج شيء جديد يعني. وهلا في مزبوط في إنتاجات منيحة ومن شباب يعني عم بيجتهدوا. هلا موضوع التواصل الاجتماعي والفضاءات المفتوحة الأغنية صارت سهلة يعني، تقدر تقعد في البيت تفكر في أغنية اليوم بعد بكرة تكون منزلها على اليوتيوب يعني. زمان طبعا ما كانش متاح هذا الموضوع، مع تحفظ انه شو اللي يعني المستوى اللي طلع فيها والآخرية. والمضامين كمان انه في هذا الهيك الهو الموجود اللي يعني الله يعين الشباب اللي عايشين بهاي المرحلة، انه شو شكل الأغنية اللي بدهم يعملوها. فيمكن في ناس بهرب لقضايا اجتماعية خصوصا اللي في الداخل، بيحكوا عن قضايا التمييز بين إسرائيليين وعرب في التعامل في كثير مجالات. في هذا المجال يمكن بيقدروا يعملوا عليه أغاني وتكون مؤثرة وإلها صدى يعني. هذا يكون ناس بهربوا لقضايا الطفل وحقوق إنسان وإلى آخره، يغلفوا يعني هاي المضامين الوطنية يعني. يعني مع أنه هلا في قمع هائل يعني، مش بس اللي بيعمل أغنية اللي بتحدى اللي بيكتب بشي يعني ممكن يتعاقب، وصارت مع فنانين ومع ناس يعني. بس يعني هي الأغنية يعني لا تعود إلى الحياة بقرار. أنا ما قررت أكون مغني يعني، ولا حدا قرر بكرة بدي أعمل انتفاضة يعني. الأمور هيك بتيجي يعني. صار انتفاضة وصارت في تضامن شعبي ووطني وإلى آخره، طلعت هاي الأغاني، صار في حدث، الناس تفاعلت، تراكمت جهود فبلورت نمط وشكل للأغنية الفلسطينية اللي صارت يعني معروفة بشكلها ومتميزة عن الأغاني من العالم كله يعني، لأنه بتحكي عن إشي كتير ساخن وخاص. فالأغنية لا ما بتيجي بقرار لا سياسي ولا قرار، لا بتقدر تمنع ولا بتقدر يعني تمنح الحياة لأغنية وطنية. انت متعاطف مع الأجيال الجديدة ولا شفقان عليهم ولا يأسان منهم؟ شو طبيعة مشاعرك؟ لا مش يأسان، بالعكس الأجيال الجديدة عم بنحطوا بالصخر يعني. أنا لما كنت أغني يعني كان بالمعنى مش المادي، بمعنى المعنوي، الأبواب مفتوحة، بطلع على ساحات وبغني وبسافر على الناصرة وبغني وعلى أم الفحم وين مكان وأي حدا بقول له تعال شارك معي بشارك والصدى إيجابي ومبسوطة حالي وعامل شغل كبير يعني. هلا هدول يعني يمكن عندهم نفس طموحي إنه يعملوا إشي كبير، بس الظروف أصعب كثير. هلا التنقل أصعب، المشاكل أصعب، الاهتمام يعني قمع الاحتلال لأي شكل من أشكال التعبير التحريضي يعني أكبر، والمرحلة وشو الشعار اللي بدهم يرفعوه ومين بده يتعاون معك، وفكرة الناس اللي كلهم موسيقيين صاروا بدهم يعيشوا يعني. لا هم في أزمة، أنا متعاطف جدا معهم وحزنان عليهم يعني. فاللي بيعملوه مش سهل، عشان هيك لما يطلع إشي إنتاج مهم ومميز هو طالع يعني من تم السبع طالعين، مش سهل يعني. هلا عم بهربوا الشباب او انه عندهم المخرج التواصل الاجتماعي واليوتيوب والى اخره، فبيعبروا باشكال مختلفه بالستاند اب كوميدي وبالتعليقات وبالصور هاي الانماط. يمكن هاي مرحلتهم يعني. الاغنيه مش بعزها يعني اللي تلعب هذا الدور. في اشكال تانية، هاي الاشكال يعني التواصل الاجتماعي واللي لها طبعا تاثيرها الكبير. انت ما بتشوف يعني ضمن شغله معينه ناس بتحرض عليه شيء، على تجمع، على موقف، ما بتشوف الا فيه يعني صار تكاتف كبير وتجمعوا وعملوا موقف وعملوا إشي يعني زي ما كانت تعمل الأغنية، تحرض وكذا وتحرض الناس وتحس الناس هبت وتحركت وعملت شيء يعني. فيعني أشكال النضال بتختلف وقدرة الناس على الإنجاز كمان محكومة بالظروف كثيرة وعوامل كثيرة يعني. وخصوصا بعد هالتردي الموجود هلا يعني إنه إذا ظلت الناس تقول لبعض يعني أنا معك ويعطيك العافية ولا غيره خير ونعمة، في النوع أنا يعني شوي محبط من اللي بصير، لأنه كتير سواد وكتير سفالة العالم وكسبت القوانين الدولية والى آخره، وقديش حقك يعني واضح، ودائما تقول حقنا مشروع وقضية يعني محقة، وشو ما يصير احنا حقنا ثابت يعني.
صف حتى كلمة الحق المشروع هذا يعني مش جايب همه يعني. بس بصفي زي ما قال سعد الله والنور، نحن محكومون بالأمل، بس الأمل والتصميم على أنه أنت يعني ما عندك حق وعندك قضية وعندك إشي بتناضل عشانه، ومهما يعني كانت ظروف معقدة يعني مجبور إنك تستمر، ما عندكش خيار أصلا يعني. يعني الخيار الثاني الموت يعني، خلاص إنك تسلم وترفع الراية يعني. وهي مش من عادات هذا الشعب ولا يعني ممكن تصير يعني. انت لفتني شغله لما كنا بنحكي انا وياك بالتليفون الاولي، هيك التفكير او التحضير، لما بتقول فعليا انه يعني بتعرف هاي جمله مفتاحيه بركن بصير الواحد يفكر فيها باكثر من سياق بحياتنا السياسيه، انه انت ولا مره قعدت او قررت انه انا بدي اكتب اغنيه، او انه يعني زي ما هلا فعليا بكون انه في مشروع عندي بعمل ستوري عنه وبقول انا بدي ابلش اكتب البوم يا جماعه ومحتاج اخذ اجازه، لازم اسافر واروح واجي عشان اعمل اغنيتين ثلاثه عشان لفتني هذا الاشي وبدي افوت بتفاصيله، بس لفتني اكتر كمان انه انت ما كنت تعتبر انه دورك الوحيد الوطني هو الغنى، يعني في اكثر من دور تاني، في اكثر من مسار انت كنت فاتحه بنفس الفتره. فإذا بنفع فعليا بتعرف في تقارب إحنا بنعطي الضيف المساحة يعرف نفسه كما يحب، بس إحنا بنحب كمان تساعدنا نتعرف على هذه الأدوار المتعددة اللي ما بتختزلك بس بالغنى أو بفكرة الغنى أو بدورك، إنه دورك المساحة الوحيدة اللي أنت ممكن تساهم فيها في العمل الوطني هو الغنى. فشو الأدوار التانية كمان اللي أنت عملتها بهذيك المرحلة؟ أنا لما كنت بالمدرسة وكنت كثير نحكي يمكن بعدين عن مرحلة الطفولة وكيف كنت مهتم بالفنون، مع انه احنا بعائلتنا ما فيش يعني قصة الجينات، هاي مش فيش اي حد عنده جينات يعني فنية يعني. فانا طالع هيك نبت شوية شيطاني زي ما بيحكوا المصريين يعني. مهتم بكل اشكال الفنون، بالدبكة وبالموسيقى وبالمسرح وبالغنى. فكنت وانا صغير في كتير مجالات مشارك، فرقة الكشافة الدرامز في المدرسة، كنت أعزف الدرامز وكنت بغني وكنت بصمم دبكات وكنت بعمل مسرحيات في المدرسة. مدرستنا كانت نشيطة يعني، وكنت في فرقة بلالينة. فلما قررت إيش بدي أدرس قلت يا مسرح يا موسيقى، بس لأني اشتغلت يعني انضميت لفرقة بلالين سنة 73 قلت خلص لا، أول مسرح حياتي يعني. فدرست المسرح في القاهرة في أكاديمية الفنون الجميلة في القاهرة، وظلت يعني هوس الموسيقى في داخلي. فتعلمت موسيقى على يد صديق أستاذ الله يرحمه عامر ماضي، كان بدرس موسيقى في المعهد الموسيقى العربية بالقاهرة، وبلش معي يعني شريت عود من الإمكانيات البسيطة وبلشنا يعني نتعلم عود نوت وكذا، ومشيت معه مرحلة منيحة لحد ما صرت أعزف عود. وبالمسرح يعني تابعت شغلي ونشاطي ومتابعاتي وحضوري لها نشاطات في القاهرة، وبعدت على العراق وتعرفت على تجربة المسرح في العراق، بعدين في الأردن، بعدين رجعت لرام الله. هلا لما رجعت لرام الله كان لي حظ إنه كانوا معلنين عن وظيفة منسق للنشاطات الطلابية بجامعة بيرزيت. فهذه يعني كانت أنا الدكتور حنا ناصر، قلت له دكتور أنا هيك ومعني، قال لي لا بالعكس بسعدنا ومش عارف. وحنا يعني دكتور حنا صديق العائلة وكذا وبعرفنا منيح، فحس كمان إنه يعني لا، إنه هذا خيار منيح. فطلع القرار من عمان إني أشتغل بجامعة بيرزيت منسق نشاطات طلابية. هذا أعطاني مجال، مش بس وظيفة، الوظيفة كانت يعني ما وظيفة ومعاش يعني شو كانت وظفت وقتها 149 دينار كأنه شهريا يعني. بس يعني كان يمكن وقتها ماشي الحال، سأجرنا بيت 45 دينار ومع وتمشي يعني مع زوجتي كمان كانت تعمل والى اخره، فكانت الامور ضمن هذا السياق ماشي الحال. فدائما احنا يعني الراتب كذا عشان واحد يعيش بس بشكل منيح. بس بيرزيت انا ما اشتغل فيها بس عشان يعني اعيش او عشان يكون عندي راتب او وظيفه. شكرا هي امنت لي هذا الوظيفه،
بس كمان فتحت فضاءات إنه بيرزيت كانت بارومتر الضفة الغربية. القرار السياسي يطلع من بيرزيت، العمل الثقافي يطلع من بيرزيت، الأعمال المجتمعية زي برامج محو الأمية وفحص الآبار والعمل التطوعي اللي كان بيرزيت، هذا كمان حياة. فضمن هذا الجو بطلت أنا يعني مجرد موظف، يعني أنا مشارك في نشاطات، وأنا بعمل نستضيف سواء مهرجانات برا أو أنا بشارك في مهرجانات. أنا إلي دور فاعل في استدعاء فرق من برا، في تأسيس فرق. فأسست فرقة مواسم للفنون المسرحية، كان في فرقة سنابل، وكان كمان توظف صديقنا تيسير مصري بنفس الوظيفة أنا وياه بنفس الوقت، أسس فرقة جذور. فأنا قلت ما دام في سنابل وجذور في لهم موسم، سمينا فرقة مواسم المسرحية، فهي اسماء الفرق في الجامعة. فكنت يعني عندي قدرة على أني أخدم، مش يعني كموظف في الجامعة عندي عمل إداري مكتبي يومي، لا، إنه شو بخطر على بالك. عملنا مهرجان فلسطين، ليالي فلسطين، مهرجان ليالي بيرزيت، عملنا قرية فلسطينية كاملة بنيناها في الجامعة، واستضفت الفرق والدورات الموسيقى وإلى آخره. فكنت أحس إلى جانب دوري الوظيفي أنا بلعب دور كمان مؤثر في الجامعة وفي الطلبة اللي هم كانوا كمان من كل أنحاء فلسطين. وفي نفس الوقت يعني هي منصة بيرزيت إلي إنه في المهرجانات أنا مغني أساسي من هناك، يعني اسمي يعني أنا جاي من الأردن، معروف إنه أنا مغني وممثل وإلى آخره، بس المنصة والمسرح اللي أنا طالع منه بيرزيت، غالبا كنت يعني نشاط البيرزيت بالإضافة فهذا الفضاء يعني كنت بلعب فيه دور مهم وأنا مبسوط فيه. أنا مسرحي كمان داشت المسرح، فأنا اشتغلت كمان في المسرح مع المسرح الوطني ومع المسرح القصبي ومسرح أشتار، وأخرجت مسرحيات كان واحدة من أهمهم مسرحية الديمقراطي بالعافية اللي بعد أول انتخابات فلسطينية محمود شقير الكاتب الله يعطيه الصحة كتب مسرحية وأنا أخرجتها ومثل فيها زهير النباني وعدد الفنانين، فعملت صدى. أنا من مؤسسي رابطة المسرحيين الفلسطينيين وعضو هيئتها الإدارية ل3 دورات. كمان في جانب مهتم فيه كان الأطفال، فأصدرت سيديهات حكايات للأطفال بصوتي كراوي مع تمثيل وموسيقى، وحكايات للكبار. عملت سيدي للأطفال، اهتمام كتير بالتراث، فعشان هيك كان لي علاقة مع فرقة الفنون الشعبية، وكنت في كتير عروض يعني يكونوا فرقة الفنون الشعبية وليد عبد السلام نفس الليل، يعني هذا الثنائي يعني، واشتغلت معهم كعازف لفترة يعني. أنا بعتبر عندي صوت يعني مقبول إذاعيا وهيك، اشتغلت في راديو أمواج لما كنت في الوزارة وفي وزارة الثقافة، فتحوا فوق الوزارة في عمارة الرياض في رام الله راديو، ناس جايين من الإمارات، أولاد أبو عيسى فلسطينيين وأسسوا أمواج. فقالوا لي إنه يعني سمعنا ما عندك خبرة وهيك، فقلت لهم يعني ليش لا، فانتدب من الوزارة إني أداوم بالإذاعة يعني، ولما بدهم إياه الوزارة معنا في نفس الطابق. فاشتغلت فترة منيحة بالإذاعة وانتجت برنامج فيكم تنسوا اسمه، اللي هو بيحكي كل حلقة بتحكي عن قرية فلسطينية، عن مؤسسة فلسطينية، بنك أو كذا أو مطار أو كذا، وعن شخصية فلسطينية، وبين الفقرات أضم منهم أغاني الوطنية. في هذا المجال أنا عرفت الناس على عديد من الأغاني الوطنية، الشيخ إمام وعدلي فخري وجيل جلال وإلى آخره وصابري وكل هاي الأغاني. فهذا البرنامج عمل منه شيء 420 حلقة، كان عمل مرتين بالأسبوع. في فترة قلت لدكتور عدنان، قلت له يعني خلاص بضلش، قال لا بعرضك اعمله مرة كل أسبوع أسبوعين، بس هذا لازم يضل. صار هيك علامة يعني. أدخلت موضوع الإنتاج الدرامي في الإذاعة، عملت مع مسلسل كوثر عبد القادر، زوجها فلاح وهي مدنية، وشو بصير قصص هيك نهفات، منه كوميدي ومنه وكانوا كلها تشوثر وعبد القادر، وبرضه انتشر من عمل كثير
ولعبت دور في الإذاعة، بعدين استلمت إدارتها لما تغيرت الإدارة وإلى آخره. فهذا المجال كمان أعطيت فيه، زائد هلا المجال الاجتماعي، جمعيات، أنا كنت عضو جمعيتين وتابع يعني في عمل جمعيات وعمل خيري وإلى آخره يعني. وفي إذا بتحكي عن الرصيد، في عدد من الأعمال المسرحية وعدد الأعمال الموسيقية ومئات المشاركات الغنائية. هلا أنا مزبوط تخصصي مسرح، بس انعرفت أكثر وانشهرت أكثر كمغني يعني. وهذا المجال اللي يعني يمكن كان أسرع وصول. المسرح بتحكي عن مؤسسة، بتحكي عن مجموعة. لما تفكر مسرحية بتفكر ب10 عناصر: ديكور ومسرح وموقع وممثلين ومخرج وممثل واكسسوارات والى اخره. بدك تعمل مسرح يعني. بس في الغناء انا وعودي، اي حدا وليد بدنا اياك في مخيم شعفاط بكره، ماشي خلص فهمنا يعني، اتفقنا. وبروح بسيارتي اول، طبعا ما كانش في حواجز، عشان هيك يعني انتشار كان اسرع يعني. وعلى المستوى الاجتماعي يعني تزوجنا وانا خلفت اولاد فخور فيهم وصبايا، واحس انه يعني هذا كمان كان جهد يعني، استثمار بعتز فيه الواحد. وهذا كيف تعتبر عيلتك استثمار؟ استثمار في انه يعني اي حدا بيقدر يتزوج ويخلف يعني، بس انك تربي جيل مثقف واعي وطني اخلاقي عنده هدف وعائلة متماسكة. موضوع مش سهل يعني. أقولش إن أنا عملت شيء خارق، بس إنه يعني كنت حريص وهم صغار إنه يهتموا بالثقافة. فكنت لما أروح نحضر مسرح بالحكوات وغيره أخذ أولادي وفي أولاد كنت أخذهم معهم العرباي، نحطهم بالعرباي جنبنا على المسرح ويتفرجوا يعني. وطبعا لما كبروا صاروا يستوعبوا أكثر، وغالبا كم هائل من النشاطات كانوا يحضروها. كنت معني إنه يكون في نشاطات إلى علاقة مثلا بالكشافة، بالموسيقى، بالكذا. كل أولادي حاولوا يدرسوا موسيقى. الوحيد اللي مدرسة موسيقى إيهاب، وطلع هو موسيقي يعني. فهي كمان شو زي أقول لك جينات، إنه أنا في عائلتي فيش جينات يعني. وإيهاب طلع الموسيقى، لك لا، طلع مجالات تانية. ابني يعني يعتبر مجال علم يعني، دارس هندسة صناعية ودكتوراه في هولندا، وبنتي إدارة أعمال، وعلا صحافة وعلوم سياسية. وإيهاب ما شاء الله عليه يعني إنه في مجاله يعني. فأنت ما بتقدر يعني تخطط لابنه شو بده، بتقدر توجه، تساعد، تكون ميسر شو بده يعني، وتفهم ابنك شو بده يعني، ما تضغطش عليه يعني. بالتأكيد يعني ما قلت لحدا أدرس هندسة ولا طب ولا موسيقى حتى يعني. كل واحد عنده خياراته، وكل واحد عنده طرقه كيف يوصل لهي الخيارات. فهذا الطريقة اللي يعني، مع أنه ظروفنا الحمد لله ما كانش عندنا مشاكل يعني كبيرة وإشي يمنع وإشي يعني. وطلعوا الولاد ما شاء الله عليهم، وكل واحد هلا في مجاله. وهلا لما أنا أحكي عن أولادي بحكي باعتزاز يعني. هذا أحسه استثمار. أنا استثمرت يعني جهد ووقت وفكرة وعطاء وحاولت ما تحاول ما يعني كل شيء توفر لهم إياه ضمن إمكانياتك يعني. يعني إحنا مش عائلة يعني ثرية وغنية ولا عنا أملاك يعني. وبخجلش الواحد يقول إنه كتير من الأمور اللي عملناها كانت تكون قروض وديون يعني، وهيك الناس عايشة هون يعني، وتدبرت الأمور ومشي الحال. فأنا بحس استثمار، وبحبهم، بعتز فيهم كلهم يعني. وحس إنه يعني حتى لما ينذكروا بين الناس وكذا، ما شاء الله عليهم كذا يعني، الكل بيحكي هيك باحترام يعني. هلا انت خليلك يوم هم 4. 4. طب انا بدي اعمل فتنة، بدي افتح عليك باب، بدي اعمل فتنة. يا ساتر. انت ليه دايما بس بتحكي اسم إيهاب واسم علا، بس ما بتحكي اسم ديما واخوهم انا ما بعرف اسمه؟ سامح. ليه سامح. بتحكيش اسم ديما وسامح؟ بتستحضرهم مش بس علا وإيهاب، علا وإيهاب، علا وإيهاب؟ منين هالإشاعات هاي؟ ما لسه هلا حكي لك علا وصحافي وكذا وديما لا ديما ما جبت بعتز. سيرتها، ديما قبل بالكواليس حكيت اسمها. ديما هذه حبيبتي، البنت الأولى، واللي أنا اسمها كان حاضر يعني. أقول إذا إجتني بنت أسميها ديما.
وديما من وين جاي؟ من قصة غسان كنفاني الشيء الآخر إيش روايته في ديما. فكنت حاب اسم ديما وحابب معنى ديما هي الغيمة المليئة بالمطر يعني. وانت بنتك الأولى يعني بكون هيك العاطفة والى آخره. سابح ابن البكر يعني، وابن حليوة وما شاء الله عليه والكل كان هيك يعني تبرو إشي نهفة يعني. فبالعكس يعني جدا. هلا علا طالعة بتشبهني كثير بالتناحة شوي السياسية ويمكن بالفكر وكذا وهيك. فهي بحسها يعني إشي مني. إيهاب مش بيشبهني. إيهاب نسخة. أنا هلا بشوف حالي تماما في إيهاب اللي هو بجامعة بير زيت، واللي بوظيفة كمان مش مكتبية، وظيفة فالت فيها إنه بتحرك. فأنا بتذكر حالي كيف إحنا لما كنا شؤون الطلبة بالجامعة فيش عمل المكتب يعني نشاط نط وحضر واستقبل فرقة وفرقة، وفي عمل تعاون سجل، وبدك تطلع باص، وفي انتخابات بدك تحضر لها، وفي طوشة صارت أنت فيها كشؤون طلبة، مساعدات مالية أنت جزء منها، كل شيء في شؤون طلبة. فدائما نطنط بالجامعة يعني. فعشان هيك كنت بسهولة يعني أي قصة فيش عندك مدير وتسلسل إداري وإلى آخره. علاقتنا فورا بالرئيس والإدارة، إحنا شؤون طلبة والرئيس. ودائما يعني مدير شؤون طلبة وعميد شؤون طلبة كان زينا وشاب هيك. فكنا نتحرك كمجموعة. فتصير طوش يعني بدون ما تسأل عميد شؤون طلبة تطلع عند دكتور جاب برامكي، دكتور هيك الوضع ومش عارف إيش، وفي بتخطط لإشي، تطلع أنت ومديرك عند الإدارة فوق يعني أو مع مجلس الطلبة بتحكي. فدائما هيك تفاوض. فإيهاب هلا نفس الوضع بيشتغل في المجالات. فبحس يعني نسخة مني. فطبعا لازم أحبه ولا لازم أحبها، بس يعني إياك والفتنة. والله فتنت أنا فتحت عليك. طلعت الطلقة. خلي لك لا إياهم يا بالعكس، رب هلا ديما يعني يوميا ديما إذا بحكيش معها تليفون، إذا بشوفهاش بكون مش نهاري في مشكلة. أولادها امتداد محبة وفرح يعني معبين حياتنا. وعلا وسامح بالعكس يعني، لأنه كمان لأنه بعيد وعنده أولاد بجننوا بنشوفوش كتير، فبتحس تعاطف أكتر يعني منه هو مش حوالينا يعني. بس لا، ما كلهم أولاد يا راي آرثر خلي لك إياهم يا رب. بدي أسألك على تجربة اعتقال علا. أنت قبل شوي حكيت يعني أنت ذكرتها وذكرت بمحل يعني هيك حسيت في عاطفة وفي شجون في حينها، وفي جملة أنت قلتها على الواحد يعني تجربة الاعتقال ما عندك مشكلة معها بس تكون عشان مستاهل. بنفع بس تحكي لي، هي تجربتها كانت من التجارب القاسية يعني كيف بذكر، بنفع تقول لي كيف كانت مشاعرك وقتها؟ ولا كانت نشيطة في الجامعة، المجالات يعني طلابية وتوزيع كتب ومش عارف إيش وانتخابات وكذا يعني. ويعني هلا هي كانت فاعلة واسم يعني، بس إحنا ما كناش حاسين قديش يعني محبوبة وفاعلة وإلى آخره يعني. وطبعا يعني اعمل بدك إياه، بس يعني زي ما قلنا يعني دير بالك يعني إذا ولا بد يكون شيء محرج. من هذيك المرحلة اللي بحكي عنها كان فيها الانحدار يعني. فليلتها كان يعني علا نايمة بغرفتها وأنا وإمها بالغرفة الثانية، وكان عندي ديما بنت صديقتها نايمة عندها طفلة. ما شفنا خبط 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 خبط، وبعد شوي إلا الجيش داخل على أوضة النوم عندي. قال لي يا حج ما تخاف، جيش. شو ما تخاف يعني؟ هذا الاشي اللي بخوف المزعج يعني. شو بتعملوا كيف هيك وليش كيف تكسر الباب؟ قال احنا دقينا. قلت له كذابين، وهذا يعني عملت علا سمعت الصوت. فعملت لازم تعملوا هيك، وحضرت حالها ولبست هيك. احنا بدنا علا. وين علا؟ قلت له علا بالغرفة. فطبعا البنت اللي مع بنتي تعبت وهيك ودخلوا على علا، وكان معهم وحدة يعني. فكانوا شيء 12 واحد داخلين على الدار،
وبتحس لما هدول تعمل اعتقالات وكأنه مخصوص بيجيبوا لك هيك جثث، يعني شيء مرعب يعني. طبعا قمت وكذا وقعدوا أكثر من ساعة وشوي ينبشوا بالأوضة، وين تليفونك وين كذا. كانت هي ما بعرف شو عامله بالتليفون يعني، ونبشوا الأوضة تنبيش يعني إشي مش طبيعي، حقير يعني. وبعدها بالآخر بقول لي إحنا بدنا ناخد أولا شوية حق نرجعها. قلت له شو تاخدها يعني، شو عليها؟ قال مش مشكلة ما تخاف. فهي طالعة ولو خايفة علي وعلى إمها. فبين كل 12 قلت لها علا ما تخافي، كل هدول اللي جايين 12 شخص كلهم خايفين منك، انت أقوى منهم كلهم، روح يابا. فهيك دروحنت هي، وبقول لي الفلسطينيين أبطال. قلت له غصب عنك أبطال، روح يابا. وراحت. هلا بعدها طبعا وشو الساعة 2 الصبح، وين رايحين فيها؟ إما يعني بين تبكي وشو بدنا نعمل وين راحت. لا خلاص هلا ما في شيء نعمل، اقعدي واهدي وبنتبع. المزبوط كان الصليب الأحمر يعني بتبعوا في وقتها، كان مسموح هيك. فبعد فترة يعني بشي وقت الظهر أو بعد شوية بلغونا أنه هي موجودة في هون معتقل، وما عرفنا أول محطة يعني. هلا بعد الصعوبة اللي كانت أنه أنت مش عارف شو راي هيعملوا معها يعني، شو التهم اللي عليها. وهدول بلبسوا تهمة لأي حدا يعني. فظلت علا 28 يوم أو 27 يوم بالتحقيق. طول ما هي بالتحقيق وفيش إشي معها، فأنا يعني شو البنت هاي العظيمة يعني. وعارفين من الصليب وغير أنه هي بالتحقيق يعني. وبعدين ما لم يثبتوا شيء عليها، طلع إنه بس هي بتعامل مع الكتلة القطب الطلابي وعلى بيع كتب ومش عارف إيش، فأخذت وقف تنفيذ وطلعت. هلا كمان لما طلعت كان في هيك كيف رمولنا إياها، بدوها على حاجز جبارة في طول كرم. احنا برام الله، بس في كوننا كانت معتقلة بسجن أقرب حاجز جبارة، فبلغنا الناس قريبنا. طلع بالصدفة إنه هي قريبة على فرعون بلد إمها، وطلعوا لها على الحاجز وإحنا توجهنا وهيك. فهي كلها مشاعر يعني لا تنسى يعني. فيها اعتزاز، وتقول لي يعني ليش راس مال يعني، فيها اعتزاز وفيها فخر وفيها جدعنة وقديش فيها كان صعوبة يعني. الوضع ما كان سهل علينا يعني. بس مرقت يعني ومشاعر هيك يعني. بس في النهاية في اعتزاز وفي يعني حب كبير لهالعيلة ولهالصبي. خلي لك إياه يا رب. بس أنت لما بتقول فعليا على شيء محرز أو شيء مستاهل، وأنت اللي يعني أنت مشيت العيلة بهذا المسار، قديش في أشياء تغيرت بين جيلك اللي دخل بهذا المسار سابقا، وأنت ما شاء الله دخلت عليه من كل باب، يعني ما ضلش باب ما دخلتش عليه منه يعني، وما بين فعليا جيالنا اللي أنت قاعد بتشوفهم اليوم. سؤال. هلا أنا لما أحكي شيء محرز، مش أنا بدي يعني، مش الموضوع مادي وتجاري إنه يعني حطيت 10 قروش بدي أخذ بدالهم 20. لا، إشي محرز. كان الاستشهاد زمان مقبول، يعني إنه يستشهد واحد مش مقبول، إنه أثره كبير. لما كان يستشهد حدا كانت تسكر البلد، كانت تطلع مظاهرات، كان العالم استشهد حدا برصاص الاحتلال. هلا كل يوم بموت 60 و70 و100 و200 في غزة، ما حدا بيسأل. فهذا اللي بقول إنه محرز بمعنى اعمل إشي مؤثر. اعمل بحث واطبعه، اعمل أغنية واطبعها، ادرس، حضر حالك، اعمل إشي اجتماعي، رجع العمل التعاوني على حقيقته بجامعة بيرزيت اللي صار يعني هلا كتير شكلي يعني. لصفى الواحد كان يعني يتزاحم وعمين يروح على عمل تعاوني ويسجل بدل 120 ساعة بالأربع سنين مئات الساعات. هلا صار بروح على أي مؤسسة أنجوز تكتب له ولقد عمل لدينا هاي الفكرة يعني. كمان قتلت فكرة روح التعاون وغيره. أعزز هاي الفكرة، هذا عمل وطني. الثقف مني عمل وطني. بدك تعمل عمل عسكري يقتل له 10-20 ماشي، بس اضمن يعني ما. فعشان هيك بقول محرز.
بس مش إنه والله كتبت على الفيسبوك ولا يعني حكيت في موقع وحكي ما كلش ضرورة، ولا مسكوا على الجوال تبعي كذا إشي يعني. فهيك بقول إشي محرز، يعني أعمل إشي محرز، وغالبا إشي المحرز إنه يعني حصن حالك وقوي حالك وعائلتك وولادك واللي حواليك يعني، يحضر لإشي يفيد البلد يعني. مش بالمعنى أبدا المادي إنه يعني قرش يصير قرشين، لا. هلا هم شو يعني قديش بفهم إنه يعني إشي محرز، هم منطقهم يمكن هذا اللي بيعملوه هذا هو محرز يعني، وهذا أو هذا اللي بيقدروا يعملوه، وهذا هو نمط النضال الموجود يعني. أنا صراحة بتعاطف مع أجيالكم جدا، يعني لما تعريف الإشي اللي فيه جدوى سياسي أو الجدوى السياسية والجدوى من كل فعل ممكن ينعمل في وقتكم غير وقتنا. يعني إحنا ما بنعرف، يعني أنت المعيار اللي حامله عشان تحكي لي شو الشيء المحرز أو لا، أنا ما شفته ما عشته. فبشعر دائما إنه في فجوة موجودة وبتدفعني كل ما أتعرف عليها أكتر في تقارب أو في غيره بصير في حالة من التعاطف، إنه أنت شايف صدق الناس اللي موجودة اليوم بدها تعمل، هاي الأجيال الجديدة بدها تعمل وبدها تفعل، بس ما عندها هذا الحالة الجماعية أو الحالة التنظيمية أو حتى الرافعة المجتمعية اللي ممكن تحصنهم. فأنت بتلاقيهم لحالهم، يعني أنت بتلاقي صحيح. حالك أنت لحالك أصلا، أنت وبنتك المعتقلة بمرحلة من المراحل، باستثناء هاي الدوائر الاجتماعية اللي أنت استثمرت فيها على مستوى شخصي وقريب جدا. بس هاي الحالة المجتمعية الكبيرة يعني بتصير صعبة، وأحيانا هيك بشعر إنه بكون كتير تقيل لما الناس تعمل مراجعة لحالها بأثر رجعي. يعني في هيك في على الهامش بدي أشاركك، يعني بحلقة في تقارب مع عون المشني كنت بسأله كسياسي أنت عشو ندمت، إذا في موقف في حياتك أخذته وندمت عليه. فهو ما بيحكي على ندم، يعني بصحح وبقول أنا ما بدي أحكي على ندم، بس في شعور بالأسى إنه بمرحلة من المراحل بنتي كانت موجودة برا وأنا مش قادر أوصل لها، بس شاعر إنه أنا وجودي في البلد هو المهم، ووجودي في المعتقل هو المهم، ووجودي بالعمل هو المهم، ونشغل عنها. وبعدين فعليا يعني بتطلع اليوم على الموضوع بأثر رجعي بأنه كان لازم يهتم في بنته أكتر. فأنت بتصير تشعر فعليا أنه في مسار وفي شكل حياة عليك وتغير، في شكل عمل سياسي تغير، في مدخل أنتوا دخلتوه يوم من الأيام كان في له أفق ما شايفينه، وشفتوا قديش الحياة كتير تغيرت. وكل صراحة قليلة اللي بتشعر بشفقة علينا، يعني ما بتجلدنا. يعني أنا بحب جدا هذا الطبطب اللي بتعملها علينا لما أنت بتقول يعني إنه شايف الناس كيف عم تجتهد وكيف عم تعمل، أو بتجرب تعمل أغنية ولا بتجرب تعمل عمل، ومقدر كمان قديش الإشي كتير صعب. يعني طبعا انت يعني تفضل. لا أنا كنت أرجع لطفولتك، بدي أشوف شو يعني بفترض دائما في تقارب إنه هذه النشأة الفلسطينية، عادة الفلسطينيين إحنا كبرنا وبنحكي يعني نرضع حب فلسطين ونكبر على كذا يعني، وفي أشياء رومانسية كتير خلقنا فيها، بس في كف كل واحد أكله بحياته أو شاف هذا بوكله اللي حول العلاقة هذه من مساحة رومانسية لحالة اشتباك مع القضية. فإذا برجع فعليا لنشأتك وطفولتك، إيش الحادثة أو تراكم الحوادث أو الحوادث الأولى اللي حولت هذه العلاقة من مجرد فلسطيني لفلسطيني بده يفتح كل الأبواب اللي فتحتها في حياتك عشان تقوم بعمل وطني؟ يعني أنا مولود لأسرة فلسطينية، أبعدت سنة 48 من قرية أبو شوشي. قرية أبو شوشي قضاء الرملة. كانوا أخوي الكبير موسى وأختي ولدت يعني بعد الهجرة لجفنا، فولدت في هذاك الوقت، وأنا انولدت سنة 56. طفل عادي ولا فلسطيني بذهني ولا يعني شو، يعني ما فيش طفل عمره 6 7 8 10 سنين. يعني الحادث اللي ربطني يعني أذكره تماما. أنا كنت ساكن في رام الله في شارع النزهل وشارع في مكتبة رام الله، واللي بطل على شارع اللي بودي على بتونيا اللي كانت قرية وتحولت لمدينة، وبتكمل بعده على اللطرون ويافا
واللد والرملة ويافا وإلى آخره. فوقت الحرب، حرب 67، حرب حزيران، دخلت دبابات لرام الله. فإحنا من بيتنا كاشفين شارع بتونيا، دخلوا طبعا من لطرون وكذا ووصلوا لرام الله، فشفنا سرب الدبابات داخل. والأهل الحارة طبعا شو هذا دبابات عراقية، شو اللي عراقية، كل حدا يقول لك اليهود دخلوا البلد. هلا كلمة اليهود ودخلوا ليش ودبابات يعني أنا كان عمره وقتها 11، يعني مواليد 56، 11 سنة 11 سنة ونص. هذا يعني هذاك المرحلة يعني في وعي، بتقدر تفهم أشياء بس مش بتحليلها وبعمقها يعني، بس إنه في يهود وفي ناس معتدين علينا وفي ناس دخلوا رام الله وجايين وبدهم ياخذوا البلد وإلى آخره. فهذاك الحدث كان هيك، بديش أقول إنه كان إشي صادم، بس يعني هذاك كان أول تاتش هيك يعني قوي مع إشي كبير. أنا برا طفل يعني وبتلعب ومبسوط وكنا بوضع منيح يعني، مش إنه ما بنعاني وإنه مخيم رحنا ولا كذا. الهجرة كان أهلي اختاروا إنه يكونوا برام الله، وكذا كان هذا يعني من حسن حظنا يعني، ما رحناش على الأردن ولا كذا ولا أماكن بعيدة يعني. وبعدها سمعنا واحد كان كمان هو أمين المكتبة، أذكر اسمه الأستاذ عادل، كان هو اللي أخذته دورية وقالوا له احكي للناس ادخلوا بيوتكم، ارفعوا العلم الأبيض، احنا قوات إسرائيل مش عارف ايش وممنوع يعني هاي التحذيرات. فثبت يعني بالوجه الشرعي انه احتلال والى اخره. طبعا تتكركب البلد وكذا والناس بتبدا يعني هجرة ثانية. فأذكر شباب عائلتنا أقربنا إجوا لأبوي الله يرحمه وقالوا بدنا نطلع على عمان ومش عارف إيش ويلا، وهدول بتأمنوش وخلص ماخدين قرار رحيل يعني. أبوي أنا بذكر هاي الجملة أنا سمعتها تماما وأذكرها إنه كنت قاعد، قال له قعدت أنا 20 سنة لا عرفت أشتري فرشة وغطا وكذا وكرسي وحياة أقعد فيها، بديش أرجع كمان مرة أبقى أتبادل وأبدأ من جديد. وبعدين يعني بما معناه يعني وين يعني وين شو بدنا نصير لنا بضل بلدنا. اللي اقتنعوا واللي ما اقتنعوا أغلبهم يعني ما اقتنعوا وطلعوا على الأردن وضلوا بعدها بالأردن. فهذا موقف كان يعني مؤثر، بذكر هاي التفاصيل يعني والدربك اللي صارت وقتها في البلد. وبعدين بديت الأمور يعني وقت خسرنا إنه أخوي موسى الله يرحمه يرجع على الضفة، فكانت كمان إشي مؤلم إلنا إنه كان بدرس في القاهرة صحافي وما كانش معروف إنه شو بدهم يعملوا في البلد، كان في خوف. فكان متخرج صحافي وبده يجي، فأبوي قال له خليك يابا في عمان كم من فترة هيك عند خوالك وهيك لنشوف شو بصير. صار الإحصاء في فلسطين وأحصونا وهو لم يحصى، بالتالي فقد هويته. هاي كمان أنا كنت كثير بحبه متعلق فيه وحس، وكنت كل سنة لما يرجع من الجامعة أعمل له قال حفلة على شباك الصالون. تعرف كان البنى القديمة الشباك شو بسموه هذا عريض حفة الشباك، وبالصالون أعزم أهلي والعيلة، قالوا أعمل له فقرات استقباله. فيعني كنت ألاف فيني، حسيت إنه مش راح يجي على البلد هيك كمان هيك ضربة. هدول ضربات فعلا بتذكرهم. ما عدا ذلك ما فيش تفاصيل، إلا أنه بعدها بلشنا نكبر وبلشت تكبر الأحداث وبلشت تكبر المشاكل وعلاقتنا مع الأردن والجيش الأردني، إنه إحنا يا عمي معكم إحنا كذا، بس وإنتم محتلين يعني هاي القصص. والاحتلال بلش يعني في البداية هيك سلس وماشي الحال وفيش مشاكل وهالناس تيجي من الداخل الفلسطينية وبعدين خلص بلشت أمور تبين الاحتلال عم بركز حاله إنه البلد يعني ما قصة مطولة يعني، لا في حل ولا في رجع ولا غيره. وبلشت الأمور يعني تأخذ أشكال النضالية أكثر يعني كذا. أول شيء ترقب وترتيب أوضاع وشو بده يصير وبلشت النشاطات وبلشت الفعاليات. هلا كبرت أنا 6 سنين أو من 67 أو قبل، يعني صرت مهتم كثير يعني بالنشاطات وبالفعاليات. شاركت فرقة البلالين المسرحية
وقدمنا عروض كتير، وقدمت يعني بعد مدرسة مسرح أخرجت مسرحية إلها، وفي نقابات العمال كانوا يعملوا مسرح كنا نشتغل مسرح. يعني في التظاهرات كنا يعني ما نصدق على شيء هيك مظاهرات وتشارك فيها. فكرة العمل التعاوني اللي بلشت يعني في البيرة، رحمة الله عليه عبد الجواد صالح توفى قبل أيام قليلة، ومن المبادرين العمل التعاوني اللي يعني بحفر وشغل الأرض والحفر للمدرسة الهاشمية في البيرة كان يعمله. فكنت أقول أخوي أكرم الكبير خدني معك بدروا على دائما يعني هيك بتعربش فيه يعني. وبعدين في المدرسة يعني كنت دائما نشيط فخلص دخلنا في إطار إنه يعني أنت مش شاب عادي ومش عايش ظروف عادية. ولما كنت طفل خلص بطل يعني عنا ب11:30 مش طفل شوي كبير يعني فيش طفولة يعني تعمل إشي هيك. دائما تحس إنه أنت مطلوب منك إشي أكبر، وهذا كان يمكن إحساس غالبية الناس. فطلعت جمعيات ومؤسسات وفرق ونوادي بالسبعينات والى اخره يعني، ولكن تصاعدت الامور للانتفاضه وما بعده يعني. هلا انا بعدها لما طلعت ادرس على القاهره ضمن هذا الجو وهاي التربيه وهذا الاهتمامات الوطنيه والثقافيه والى اخره، كنت حاسس انه انا بدي يعني استفيد قدر الامكان من القاهره. أنا درست في المعهد الأكاديمي الفنون المسرحية، بس أنا استفدت من الجو في القاهرة أكثر ما استفدت من المعهد. لما يكون عندك مثلا جلال الشرقاوي عميد المعهد ويعطيك محاضرة عمالقة المسرح ويقول لك شوفوا المسرحية بتاعتي اسمها نرجس واكتبوا عنها تقرير، لما نجيب سروري درسك فصل بعدين يترك لأنه ما عنده مشاكل. لما في أساتذة كبار يعني فنانين في مصر أنت تكون تعلم على إيديهم، فكان هذا إشي مهم. بعد الدوام تروح على مقهى أسترا تلاقي فنانين ومبدعين، تروح على مقهى ريش تلاقي كذا بالعمل الثقافي. وأول ما وصلت مصر يعني كنت يعني هاي الاهتمامات. كان أخوي أكرم هناك وقتها، كان السنة الأخيرة، فتخيل أول نشاطين حضرته في مصر يعني على مستوى ضخم بالنسبة لي. شو يعني كان النشاط الأول في المركز الثقافي السوفيتي في الدقي. الاتحاد السوفيتي كان فاتح مراكز ثقافية في أغلب الدول وكان لها دور فاعل. فحضرت أمسية غنائية شعرية لمين يا حزرك؟ لعدلي فخري وسمير عبد الباقي، ثنائي زي الشيخ إمام وأحمد فؤاد نجم. سمير عبد الباقي بيكتب الشعر وعدلي فخري على العود اللي بدون بطن هذا اللي بلحن. وحضرنا هاي الأمسية اسمها غنوة مصرية للسلم والحرية. كان وقتها مدير المركز حتى أذكر اسمه الأستاذ رمزي. شو هاي عملت فيه لوني يعني هذا يعني هاي إحنا وهاي أجواءنا وكذا، وبغني إشي كمان في إشي لفلسطين ومش عارف إيش. فرحت تعرفت عليه وأنا كذا ومن فلسطين، وكان أخوي أكرم بعرفه هيك، ونشأت علاقة بينه وبين عدلي فخري. صرت وين ما يروح يعني يكون أروح له أحضر. وبعدين لما تعلمت عود وعزفت أول أغنية عزفتها، أول إشي عزفته لحن لعدلي فخري، من قلب المزارع من ورش المصانع صوت الشعب راية للحرية طالع. ورحت عبيته وسمعته إياها، شو كان مبسوط يعني. فهاي هيك إيش على إشي كبير يعني علاقات. النشاط الثاني كان الأسبوع الثقافي العراقي في مصر، وكان في يعني محاضرات وفي كذا وفي معرض وفي مسرحية تعرض اللي مسرحية بريخت السيد بونتيلا وتبعه ماتي. فكان اسمها البيك والسائق. لمين كمان؟ ليوسف العاني وقاسم محمد، قامات المسرح العراقي. حضرت هذا العرض، فوكأنه يعني هذا إشي بحذرني إنه أنت هون هذا الاتجاه، تروح ليش هالشغلات الهبل وتضيع وقتك. فانحطيت فعلا على سكة إنه بهذا المستوى وبهذا العمق أنا بدي أدور على الأشياء في مصر يعني. فكنت معني جدا دائما أكون في يعني أدور وين في محاضرة، وين في ندوة، وين كذا، وين في كمان اعتصام، وين في تظاهر، واللي بقى في الآخر يعني أبعدت من مصر بسبب الاعتصامات وبعد زيارة السادات للقدس يعني.
هاي الأجواء إن أنت بتبدأ تعيش فيها يعني بدون قرار يعني. بس بتصير أنت خلص أنت ماشي، لأنه كل نمط حياتك وعلاقاتك واهتماماتك وتتابعات بتصير، تحضر هذا النشاط، تتعرف على ناس تانيين في مجال تاني، في مجال ثالث، بتشبك. فصار كل هذا الإطار اللي أنت بتعمل فيه ضمن هذا الإطار. أنا اللي يعني نرجع لأولادي، كتير من أصدقاء أولادي هم أولاد أصدقائي، لأنه نفس الشيء في نفس الإطار بنحوم يعني، الاهتمام الثقافي، الوعي، الالتزام إلى آخره. فهم يربوا أولادهم هيك وكذا، وبالتالي يعني بيرجعوا بيلتقوا، يعني هاي الحلقة بترجع تلتقي يعني. ف يعني كتير شغلات بتصيرش بقرار، ولكن قرارك أنت إنه أستمر على هذا النمط ولا لا، يعني اللي هو الأساس، وما يتراجعش الواحد. إمتى أول أغنية أديتها؟ أنا الأغاني الأولى قلت لك اللي عملتها وأنا برا أي سنة؟ الجمال، بالسبعينات، 79 78. فيعني بلشت ألحن أنا يمكن في العراق. أول ألحان في العراق كانت شوي صعبة. مصر الحياة أسهل، مصر بلد يعني أبسط وأسهل ومريحة، وبتقدر تجيب حدا يساعدك في البيت. بشو أصعب بالعراق؟ كيف؟ بشو أصعب في العراق؟ أصعب إنه رحت لوضع بعرفش حدا، ما عنديش بيت، كنت أنام تهريب في الليل، أزق بين الشباب في السكن الداخلي، وفترة عند شباب أصدقاء لحين بعدين سنة بعد شهور طويلة لما تتأمن أنه عندي قبول في العراق ساجرت بيت. والحياة يعني ما بهذا المعنى أصعب وبعيد ومبعد، وبدك تبدأ من جديد أو تأسس هيك يعني علاقات وغيره يعني. بس يعني مشيت الأمور. أخذنا أول سنة راحت، ضاعت علي السنة. بعدين كانوا مطلعين قرار قبول الطلبة المبعدين بنفس سنواتهم نفس تخصصهم. فعمليا اللي فيها معهد مسرح في الوطن العربي العراق وتونس. تونس ما كانش إمكانية أروح، ما كانش طارحة هذا الموضوع، ولأنه كمان بالفرنسي ومختلف الوضع. العراق لا، كان هذا الخيار يعني، فاستقبلونا. قعدنا فترة عبين ما تركزت الأمور وقبلونا في الأكاديمية. فعدت عمليا سنة رابعة، أنا كان ضايل 3 شهور وبتخرج. عدت سنة رابعة وقدمنا بعض المواد اللي مش باخدينها في مصر زي ثقافة قومية وبعض أمور، ولكن استفدت من الموضوع. هلأ الصعوبة كمان أنه أنت اللي صرت مبعد. أنا يعني يمكن في مرات تقول لك تيجي بالحظ أنه أنا فلسطيني ماليش يعني ماليش دولة. فلما بدهم يرحلونا في مصر قالوا لي إن رحلك فين؟ أنا فلسطيني، على فلسطين رحلوني، بس فيش مجال يعني. بس لو مثلا على الأردن قلت لهم على الأردن ممكن أتمشكل فيها يعني. قعدت 18 يوم بالسجن الترحيل. الشباب بعدها أمنوا لي العود هذا اللي حملته معي وبعض الأراضي، ودفعوا عني ثمن تذكرة لأنه كمان الترحيل كان حسابي يعني. فقلنا العراق، فكانت العراق خيار يعني الأنسب والجيد يعني. وبعدين تخرجت من العراق، رحت على الأردن. قلت هلا إذا بنزل على فلسطين يعني خلص يعني راح ينحشر الواحد ونفسي أعمل إشي يعني بالمسرح يعني بالموسيقى. فقعدت 2 وشهرين أنتجت خلالهم الشريط الأول اللي كان اسمه ننشد في الشوارع، واللي اختار اسمه الدكتور عبد الرحمن ياغي من قصيدة نشيد الرجال لمحمود درويش. قال لي هذا اسم حلو يعني. اشتغلت في 6 مسلسلات و3 مسرحيات، واحدة منهم من إخراجي اللي هي مسرحية العتمة، وبعض الأعمال الإذاعية. فقلت خلص يعني حلت يعني. كان عندي والله إمكانية مسلسلين يعني، عنده نصوص إن أشتغل فيهم. قلت لا خلص، قررت أرجع. وكانت اجت فرصة يعني بير زيت مواتية، فرجعت يعني اشتغلت ببير زيت بعدها. أما العراق كانت مرحلة يعني فيها هنا. فالسؤال على شو لحنت، هناك كانت الألحان
لأجمل ضفة أمشي فلا تحزن قدم الأشواك والجمال ومعي أنت مطلوب عزيز الروح. وكنت أغني بالعراق محلا. بقى بعدين وين صار النشاط الأكبر؟ في الأردن. لما رجعت كنت خلص أنا صرت يعني عندي ألحان وعندي أشياء، وكنا كتير من خلال رابطة الكتاب الأردنيين كنا نعمل أمسيات في المخيمات، مخيم الحسين، مخيم الوحدات وكذا. وهناك التقيت بالأصدقاء الرائعين، الأديب الشاعر إبراهيم نصر الله صديق العزيز، وكمال خليل، ووضح زقطان فرقة بلدنا. صرنا نعمل مرات نغني سوا، ومرات بشكل فرادى، ومرات نعمل لحن مشترك. وبعدين صرت كثير مرات أغني في البيوت، يعني أحمد حاب يسمعني، وليد تعال هيك شباب حابين يسمعوك، وين؟ عندي في البيت. نروح على البيت لقي جماله 15 شاب 10 شباب، غني ساعتين 3 ونروح يعني. بس أهم نشاط عملته كان في على مستوى الغناء، كان في مجمع النقابات في الأردن في الشمساني، في أمسية لمحمود درويش في أول زيارة للأردن له بعد ما طلع من البلاد. كان عاملينها طلاب خريجي الجامعة الأردنية، وقالوا لي بدنا تغني مع في لغاية لمحمود. كنت عامل طوبى لشيء لم يصل، ونشيد للرجال، وأغنية هاي يوم كانت كلماتي تربة كنت صديقا للسنابل، ولما كان جدولا. فغنيت مع أنا ومحمود درويش على طاولة واحدة والمقدم البرنامج، وغنيت 3 أغاني ثقيلة يعني مش سهلة. ومن هناك يمكن كمان صار معروف أكتر واهتمام أكتر. محمود درويش قال لي وقت يوم أنت عملت لي شيء عظيم، أنت امتصيت هيك كل يعني الناس وهيجانها وكذا، هلا بتسلمني إياهم جاهزين يسمعوا شعر. فقلت له بالعكس، هذا بسعدني وكذا. هلا خلصنا الأمسية وقعدنا على شيء. قال لي أنا بعد بكرة عندي أمسي بالجامعة الأردنية، مدرس سمير الرفاعي، فعندك مانع؟ قلت له بالعكس. حملت العود ورحنا وهلنا على الجامعة مش عارف إيش. قالوا لي متأسفين ممنوع، يعني منعوني لأنه مش ضمن الترتيب يعني. فما غنيتش بس حضرت يعني. فيعني هناك بلش الغناء ساعة الأردن الأكثر يعني. هلا في شغلتين بظن بحالتكم، في ظروف بهديك المرحلة، ظروف إنتاج وفي مضامين. بس اللي كان بلفتني دايما بكل شيء يعني، وأنا بدور وبحبش بهذه القصة أو بحلقات سابقة، أنه كان في هذا الشعور تبع الحالة الجماعية دائما، إنه الناس مش جاي تسمعك أنت بتغني، الناس تملك الأغنية اللي أنت حكيتها. هسا هذا بتعرف بكون مجاز، يعني ضل مجاز في راسي، مش عارف كيف بدي أوصله فعليا يعني كفكرة، لحد ما أنت حكيت لي فكرة العود اللي هو أنت كيف جمعت حقه، وكيف يعني أجبرت الناس فعليا. يعني في شعور هلأ بدي أسمع القصة منك. وهذه من أجمل القصص اللي أنا سمعتها بحياتي يعني عن هذيك المرحلة، لأنه طالع من محل أنه أنت شاعر أنه حقك أصلا تطلب هذا الشيء، لأنك أنت عم تعمل إشي عام وعم بتفيد الناس، وحقك كمان تطلب من الناس أو حق الناس عليك تعطيهم فرصة يساهموا بالإشي اللي أنت عم تعمله. وكمان بالنتيجة الناس لما أنت قاعد بلشت تنتج أو عم تشتغل، هم عم بشعروا أنه في إشي هم ساهموا فيه فعلا، في إشي بخصهم يعني، مش بس على مستوى الكلمات. احكي لي بالله هذه القصة مرة تانية. يعني قصة طريفة. أنا العود الأول اللي شريته بمصر ضمن إمكانياتي وهيك، واللي هو يعني سفر معي على العراق وبعدين على الأردن، وبعدين ما يعني خلاص بدي أعود أحسن يعني. فشريت عود من الأردن 95 دينار، كان مبلغ طبعا يعني. وطبعا اختار لي إياه حدا موسيقي وهيك، وعود كتير بحبه وبعتز فيه يعني. وبلشت فكرة المشاركات هاي، فكرة إنه أغني في البيوت والى آخره. يوم هيك بقول طب أنا يعني بغني للناس، وهذا العود يعني بستعمله عشان الناس وعشان الأغاني، ليش الناس ما تشارك في حقه يعني؟ هلا حقه ممكن أنت تطلب من 10 كل واحد يدفع لك حقه كامل يعني. فكانت الفكرة لا، إنه أكبر عدد ممكن من الناس يكون له مساهمة في هذا العود. فقلت بدي ألم 10 قروش من كل شخص. يعني فكرة مجنونة هاي، بس كيف أنت بتفسرها حلو يعني، حق الناس والمشاركة وكذا.
فأنا كنت عامل هيك نفة يعني، والله بلشت أعرضها على الشباب. يعني لما أجي هيك زي ما حكيت مثال، أجي عندك وعندك 20 واحد، كلهم شباب إحنا هيك في فكرة نجمع حق العود. طب هي خد كذا، لا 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 لا، هي 10 قروش يعني. تيجي لي من نوالف مثلا 20 واحد، أي دينارين، وأجمعهم فعلا على جنب، ما أتصرفش فيهم على أساس يعني أرجع رأس مالي زي ما تقول يعني. وبلشت والله هذه الفكرة، يعني أنا بقول كيف مرات الناس يعني لما بدها تعمل شيء بتقدر مهما كان هيك بسيط، وفكرته يعني مرات تكون يمكن ملاش المعنى الهائل يعني، بس حب المشاركة وحب إنه راح يكون له دور زي ما أنت تفضلت، هذا كان مهم. وبلشت ألملم، ولما أروح على محل هات 10 قروش بسامي في العود، هات 10 قروش، يعني ياما لملمة، وجمعت مبلغ كبير. في يوم صار نحفي فيه الله يرحمه القائد الوطني الكبير عزمي الخواجة أبو عصام، كنت على علاقة فيه وإحنا بنعرفه جيدا هذا الرجل. كنت يعني مرات في زيارات على البيت وغدا من أم عصام، فمرة بتصل فيه ويقول لي تعال نمر عنا أم عصام بدها تغديك. فرحت عنده لقيته منرفز، قال شو يا رفيق ولي، شو الدعوة، أنت محتاج 8 عود وقاعد بتلم حقه من الناس؟ طب احكي لنا. قلت له يا عم أبو عصام مش هيك، مش هيك القصة، أنا الفكرة وكذا. قال لي شو هالحكي الفاضي؟ قلت هي هدول 100 دينار حق العود، أنا دافع العود، أنا مش محتاجهم. قال لي طيب خلص استفيد منهم، شوف اعمل. قلت له لا، أنا بعمل فكرة، وشكرا لك واهتمامك، وأصريت أبدا وما رضيش أخذ المبلغ. لا حول ولا قوة، طال من جيبته دينار وأعطيه، أعطاني بدي أرجع له الباقي. قال لي تشتغلي شيء عني، وأنا ما صام، أنا صام عن صائبة. عدلت لي العيلة. فكان مشاركة أكبر من واحد بس يعني عيلة. فشوف كمان حتى الناس يعني حرصهم على اسمك، بتلم حق عود يعني عايزين عن 100 دينار إحنا يعني. بعدين لما في الفكرة استسلم لها يعني، مع إنه مش بقتنع شو هالحكي يعني، بس إنه ماشي زي ما بدك يعني. بس هي كانت كمان اهتمامه بالمشاركة يعني، وبحل المشكلة، أو بدعم مشروع ودعم فكرة، إنه عيب ما بصير هذا الفنان وكذا يروح يدور على حق عود، شو الدعوة يعني، هزلت يعني. فهي فكرة حلوة، وضل العود هذا يعني بحبه، وروح معي على الضفة. بعدين انكسر في أحد مداهمات الجيش للبيت. وسميته هذا عود الشعب. ومن مكان تاني كمان فكرة المضامين، يعني واضح لي انك ما كنت متغلب كثير بانه كيف بدك تكتب او شو بدك تفكر او شو القضية اللي بدك تحكي عنها. يعني لفتني هذه الجملة اللي بتقول لي عنها انه انت ولا مرة فكرت او قررت انه بدك تكتب اغنية، دائما المضامين كانت موجودة. بنفع تفسر لي اياها شو يعني هاي، وشو المضامين اللي كنتوا تغنوا لها في حينها؟ هلا الأغنية كانت تطلع من الحدث، يعني لما الأغنية تكون محمولة على هيك حالة نضالية وطنية إلى آخره بتيجي لحالها. يعني لما جاني يعقوب إسماعيل غزة وانتفاضة وغيره، وغزة ما خانت بلدها، شو هذا؟ شو بدك أنت بتفكر بشيء أجمل من هيك ولا بتحلم فيه يعني؟ هي جاي راكبة وبهاي العذوبة وهاي التعبير الجميل يعني. لما نزلنا على الشوارع كيف طلعت في أوروبا. كنت أنا في مؤتمر تضامن مع الشعب الفلسطيني في بروكسل، وكان أسعد الأسعد جاي من رام الله. كنت أنا وقتها لسه بالأردن، وعبد الجواد صالح وبليد سلانجر وتاب وشعراء وير، فغنيت وشاركت وكذا. بعدين رحنا على زيارة لشباب وصبية بهولندا، أخذونا بسيرتهم بالصرصور هاي صغيرة، وسافرنا لهولندا وخدنا يومين، ورجعنا بالقطار. بكل أسعد يا أخي، سمعنا أنه كان في إشي بالضفة. هلا الضفة دائما في هبات، يعني قبل المفهوم الانتفاضة كانوا يسبوها هبة، الهبة الجماهيرية مثلا. فهي مجموعة هبات يعني كانت، بس انتفاضة اللي توجت. بقول له هلا الضفة مولعة كوشوك وحجار وكذا، هون لما إذا بتصير عندهم إشي من هالنوع شو بدهم يساووا دول المساكين؟ لا في كوشوك ولا سنسلة ولا حجر يعملوا منه إشي يعني. ضحك، قلت له بتعرف إنه هاي فكرة أغنية، هاي المضامين نعمل عليها شيء؟ قال لي معقول. طب هات نفكر. شو بلشنا بالقطار نفكر يعني مدخل
الشوارع، ناس تنزل على الشوارع حاملين أحجار ورافعين رايات وكذا، كأنه تبلور يعني المطلع. وأنا رجعت لعمان وهو رجع لرام الله، وقتها كان فيش رسائل وتلفونات فكمل الكلمات وبطريقة ما وصل لي إياها للأردن. في الأردن وصلتني، في الأردن بديت ألحنها، ولما رجعت على رام الله لحنتها على بير زيت، وطلعت سنة 84 قبل الانتفاضة. فكتير ناس كتبوا إنه هاي الأغنية التي بشرت بالانتفاضة أو تنبأت بالانتفاضة يعني. فهيك كانت تطلع الأغاني على مستوى اللحن. ولا مرة قلت إنه هاي الكلمات أكون عند كلمات من صديق أو كذا. هذه الكلمات بضبط لها مقام العجم، بحول على رست، بقلب، ولا إلي علاقة بهذا الموضوع يعني. كيف يعني كيف هاي اللحن يعني بركب عليها بركب. وأنا اللي ساعدني كمان إنه أنا دارس مسرح، فالمسرح هو تعبير وإلقاء يعني. فأنا كان بهمني كيف تلقى. أنا كنت أأدي الكلمات يمكن أكثر مش أغنيها، فالأداء كان مهم. فلما تحكي يعني أغنية يعني في مرات بتحس أغنية ثورية وكذا وكلمات بس طالعة هيك نايطة. يعني لما مثلا أحد الفنانين غير موطني نشيد، اسمه نشيد، فعملها موطني يا لا، قتل سماها يعني. فهذا مش، هذا أداء مش موفق يعني. فكيف كمان الأغنية تأخذ حقها؟ فهي أنا فادت كمان دراسة المسرح إنه كيف تأدي الأغنية. فأنا بعد في الحال يعني مؤدي ومش مطرب يعني. أنا ما عنديش صوت يطرب يعني. بس مع أنه قال بعض الأغاني صرخة لا تطربوا فإذا استفزتكم أغاني غضبوا، اللي قال أغنية لصابرين. يا ولدي أنت بتضيعنا، بنكون إيش ندخل مع كان هذا الموضوع. كان احنا بالسياق وين بدك، أنا معك، أنا راكب معك وين بدك يعني. كمل. كمل لي بالضبط. هاي أنا يعني هاي المضامين بالضبط. أنت قاعد تشرح لي يعني كيف أصلا كانت فكرة الأغاني قاعدة بتطلع. لأنه بتعرف اليوم بمنطق التفكير تبعنا مرة تاني كل إشي عم بتحول لمشروع. فبالنسبة لإلي صعب جدا أستوعب أنه في أغنية طلعت وانشغلت هيك وهي لليوم معمرة وشغالة. فبتشعر أنه يعني جزء كبير من حتى الاجتهادات اللي موجود اليوم، يعني أحيانا ماكينات تجارية، أحيانا طريقة تفكير، أحيانا منطق إنتاج أصلا يعني بحسه أنا غير مجدي على الإطلاق. مش محتاج أنا أفكر بكل هذا الإشي عشان أوصل كلمة ولحن وأداء جيد بعبر بتوقيت مهم عن قضية ما. فاللي أنت قاعد بتقول لي حتى الأغاني اللي إحنا نعتقد إنه كانت زمان الناس تقعد وتفكر فيها وكذا، هي كانت طالعة بمنطق لا. حتى غير اللي إحنا كنا نفكر فيه يعني، أو غير اللي بنحلله اليوم عفوا بأثر رجل. مثلا أغنية يلا يما قوم بحياتك، طلع الصبح والنوم ما فاتك، رب الوطن يحميك لبلادك، حول يما قوم والحق برفقاتك، لا تخاف يما من الحرس والجيش، هذا احنا يما والخوف عليش، عشنا بعصر يما ما فتوا في بيفوتك، عشنا بعمر يما ما دستوا بيدوسك. هيك يما اطلع البلد يما، خالك سبع واعطي يما هالبلد كأنك نبع. وبعدين استشهدت يعني ندرن عليه مبكي قبل النصر يما مبكي ولا دمعة. هاي لها قصة يعني أثرت فيه كثير. أنا شاب صغير يعني اسمه مؤيد الشعار من مدينة عنبتة، نشيط دائما بالميادين وإلى آخره. وكان مرة نايم الصبح، إلا الصبح في جلبي في البلد ودوش وكذا، طلعت أمه إلا في مسيرة وكذا مواجهات، خافت أمه ما تصحيه لأنه أنا ما كنش موجود يعني مش ممكن يعني. فراحت صحته، تقول له يا عم بصر شو بالشارع مش عارف إيش، ما كانش يعني بصر غسل وجهه ولا لا، لبس بوته ونزل. بعد 10 دقائق كان مستشهد. هل هاي لما تقول واحد بتصحي ابنها يقوم عن مظاهرة، شو هالحكي الفاضي يعني؟ ما هي صارت، وبعد كذا كان مستشهد. عندك مواد، كيف بدك تحكي عن هذه الحادثة؟
فكتب يعقوب إسماعيل هاي الكلمات العظيمة يعني، واللي كان لازم تغنيها بنت يعني، فغنتها نجاح مخلوف اللي كانت معي بالمسار. فهاي القصص هيك كنا نشتغل وهيك كنا ننتج يعني. فعشان هيك بقول لك لما يكون إشي حقيقي وبدون ترتيب وتنسيق، إلا كل احترام للترتيب والتنسيق للناس اللي حدا معنا منتج يعني، حدا مؤلف موسيقي، حدا مشروع الموسيقى بخطط بدي أعمل كونسرت، بدي أعمل كذا، بدي أعمل كذا. بس أنا مغني يعني، بقاتل بالأغنية وبالعود وبوصل فكرة يعني. ماليش أولا يمكن ما عنديش قدرة ولا عندي راغبة، لأنه بقول لك أنا مش مشروع موسيقي، مشروع فنان، ولا مرة فكرت أكون فنان ومطرب وإلى آخره. فهيك عايش يعني. وكل الناس اللي التقيت معهم يعني اللي يقول لي يا أبو سامح هي في عندي كلمات بتعجبك، صبحي زبيدي مثلا، دور بين الدور، أكثر من حدا يعني، أوه تمام يعني، على طول. وعارفين اللي بتعجبهم اللي بتعجبني، لأنه كلنا هيك عايشين بنفس الإطار ونفس الهم ونفس التوجه يعني. فهيك كانت تطلع الأفكار وكانت تنحب، لأنه طالعة هيك يعني. كيف حدا بدش يحب يلا يما وعارف قصة مية الشعر؟ كيف حدا بدش يحب ينزلنا على الشوارع وهو بمارس تفاصيلها يوميا بالكوشوك وبنزل على الشارع وبالحجار وبالمولوتوف ومش عارف؟ هي بتحكي عنه يعني. كيف بدك تحكي عن هات شوف الحج ام حسن راس الموني بلقن، حسن استشهد من يومين ولها 2 بالسجن، الله يسلم هالايدين الله يعافي هالبدن. انت شايف الستات وهم بيحملوا الحجار بناولوا الشباب، وانت شايف بعينك الشاب اللي بدخل تحت توب الست يعني ولا زيرو بتخبى. فهاي القصص يعني لأنها صادقة ولأنها حقيقية ولأنها طالعة من تفاصيل عذابك ومعاناتك وهمك وطموحك، فبالتالي بدها تعيش، وبدهم يصدقوها وبدهم يرددوها وبدهم يحبوها وبدهم يحسوا انه بتعبر عنهم، وبدهم يستعملوها كمان كتأثير على الاحتلال يعني. فكانت الأغاني كثير من الأغاني كانت تغنى في المظاهرات يعني. لما بدهم يجتمعوا الأصل شو يغنوا؟ يوم بدنا طحين وهات نزلنا على الشوارع وعلى الإضراب وسد دروبي بصمت بارودك، اللي كان وقتها موضوع لبنان كمان والجنوب لبنان، سد دروب بصمت بارودك، ثورة شعب بكل مكان، كل جنوب رح يبقى جنوب ورح تكبر فينا لبنان. كان لما كان لبنان في عزها، فكان هاي الأغنية كمان لها حضور يعني. فكانت تصنع الأشياء، وهيك أنا كنت يعني بشتغل أو متاح لي إني أعمل. عشان هيك أنا مش الآن بحس إنه يعني هذه المرحلة مش مرحلتي يعني إني أضيف أغنيتين 3 اللي عملته يمكن إثبات وجود إني لسه بشتغل. بس أنا يعني هيك اعتراف يعني، بحسش إنه إشي والله إني بدعت يعني. يا بتعمل إشي هيك مثير مختلف يحكي عن هلا قذارة العالم والحقوق ومش حقوق بتاع وغيره، تكون جزء من فضح هذا، مع انه فضحت على كل المستويات اعلاميا يعني. بس كمان توثقها باغنيه زي ما فيروز لها اغنيه قديمه بتذكر عن هذا الموضوع، الامم المتحده ويشكو ما يشكو يعني، شبيه بهذا الواقع. انا ما كنت سمعها بس سمعتها جديد يعني. او انه انت تكون هلا الدور اللي انا بلعبه، وين في مجال في ندوه، في نقاش، في مشاركه، في مشوره، في حدا بيعمل فيلم وثائقي عن الأغنية بشارك فيه، حدا بيعمل دراسة كتير يعني أنا مشغول بهالقصة بيحكوا معي لأنه في تفاصيل زي ما حكينا يعني. هم بالمرة يعني اللي عمره هلا 20 سنة 21 سنة بيعمل دراسة وبده يتخرج. الانتفاضة له زي 48 وزي يعني بعيدة كتير يعني. فلما أنت تحطه تعيشه بالصورة يعني بتفاصيل ومعلومات، تحس إنه هاي يعني وطلع يعني بثروة يعني. فأنا بجال بتحس إنك بتخدم يعني، ويعني تأمل واحد إنه الأمور تسلك، لأنه إحنا رايحين للأسوأ يعني. هلا أنا في مهمة يعني مقدسة عندي، الأحفاد، ما تيسر من الأحفاد اللي هم ولاد ديما فتحس إنه يعني في تواصل، بتنبسط معهم، تلتي فيهم
يعني. بدي أسألك على تعريف الأغنية الوطنية. أنت يعني عم بتصوب علاقتي مع كل الأغاني الوطنية أو تعريف الأغاني الوطنية بهذا الحوار، يعني ابتداء من لما ذكرت أنه ليش ما بشغلوا الأغاني الوطنية أو الأغاني اللي بتحاكي واقعنا. حتى يمكن أنا بدي أشيل فكرة وطنية لأنه بكيف عرفناها لازم أشيلها، وسميتها أنت أغاني إنسانية. يعني بمحل قعدت أفكر إنه ليش إحنا فعليا بس يصير في اشتباك أو بس يصير في استشهاد بتشتغل هذه الأغاني اللي موجودة زي كأنه هذه لحظة ساعة أو ساعتين وبتمرق. ومن مكان تاني ذكرنا الإشي بأنه بتعرف لما طلعنا برا، يعني طلعنا ندرس برا بعد الانتفاضة الثانية، كانت الناس يعني لسه أجيالنا كانت مولعة معها بتشغل كلها أغاني وطنية بالمصطلحات والمضامين المختلفة عن شو أنت بتحكي، يعني رايات وكوشوك وكذا. لا يعني في حزام وشد حزامك وجماجم ودماء وأجساد يعني حالة من النفخ، حالة من رمسنة الموت بشكل يعني اليوم بأثر رجع الواحد بيحتاج يفكر فيه. بس كنا نتعرض دائما لأسئلة من اللبنانية يمكن أكتر من السورية من العرب، إنه أنتم ما عندكم أغاني للحب؟ فكنا نقول لا. بعدين كنا تعرف هيك ندور يمين شمال فوق تحت عشان نطلع أغنيتين أو 3 بالشكل اللي أنت قاعد بتحكي فيه. مش متأكد إذا صح، بس أنتوا حتى كنتوا تستحضروا فكرة هذه الحب والعلاقات بالأغاني أو بالمضامين نفسها، يعني ما كانت منفصلة. لأنه كيف عم بشوف أنت عم بتعرف هديك الأغاني كلها من مكان تعريف أغاني إنسانية والحب وعلاقة الإنسان مع حاله مع حبيبته مع أهله مع عيلته مع غيره هو جزء فعليا من هذه المضامين الإنسانية. أنا عم بفكر صح؟ طبعا تماما. يعني شوف الأغاني الوطنية، يعني مرة كنت أنا في ندوة وحكي عن شو معنى أغنية مقاومة وشو معنى كذا وشو معنى. يعني أغنية المقاومة يعني هو مصطلح طلع أو بطلع غالبا لما يصير في اعتداء على دولة وعلى سيادة وعلى قومية وعلى شعب، زي الاحتلال عندنا وزي غيره في كتير محلات. فبصير في أشكال مقاومة مختلفة، مسلحة واقتصادية وسياسية والآخرة، ومنها فنية الأغنية. فالأغنية لما تدخل في حرب يعني تقاوم هذا الاعتداء وغيره، فهي أغاني مقاومة، واللي برزت في أكثر من محل وفي مراحل معينة. ما عدا ذلك هي الأغاني الوطنية هي اللي بتغنى بالوطن، وهي الأغاني اللي بتنفع يعني لكثير من الأوطان بمضمونها. يعني مثلا أغنيتنا النشيد الوطني موطني أغنية فلسطينية بحتة، مش هيك؟ بس هلا هي النشيد الوطني للعراق. شو علاقة العراق فيها؟ بس لأنه المضامين راكبة، يعني موطن وموطن، مع أن الأغنية فلسطينية، مع أنه أول ما بلشنا فيها سلام وطن فلسطيني كانوا مفكرين في موطني، بس أبو عمار الله يرحمه قال ما هي يعني استعملت ولا كذا كتير في الدول العربية، فلا احنا بدنا شيء تاني، فكان موضوع فدائي. فهي الأغاني الوطنية واللي مش بالضرورة فيها التحدي ومقاوم غيره، بتتغزل في وطنك وبلدك وإلى آخره. مصر يا أم البلاد أنت غايتي والمراد، وعلى كل العباد سلمي بالأيادي. في يعني غزل هيك وتقدير لوطنك يعني. فهي الأغاني الوطنية. وهذيك الأغاني المقاومة اللي يعني فيها اشتباك وفيها بدك تحملها مضامين وبدك تقاوم إشي عم بصير وبدك تحمي وبدك تكون مسؤول بهذا المجال. يعني هلا بين الأغاني الوطنية والأغاني القومية ما أنت بتحكي عن إنسان وعن قضايا وعن حقوق وعن آلام، وهاي الابن اللي صحت ابنها استشهد بعد ربع ساعة، يعني مش إشي إنساني، هذا قاتل يعني قاسي. طب لما تغنيها ما أنت بتحكي عن قضية إنسانية بحتة يعني. فبالتأكيد يعني الأغاني في النهاية كلها بتصب لمصلحة الإنسان. بس لما كنتوا تدخلوا علاقات أصحابكم بدخلوا علاقات ما كانوش بسمعوا أغنية وطنية، يعني اللي هي أغنية فيها اشتباك. شو الأغاني اللي كنتوا يعني ذات المضامين؟ شو كنتوا بتغنوا؟ شو كنتوا بتكتبوا؟ شو كنتوا بتأدوا؟ على إيش؟ مفهم لما ندخل على بقول لما تدخلوا علاقة أو يعني تحب أو تدخل علاقة أو ترتبط فعليا، بدك تغني فعليا لصديق لحبيبتك لزوجتك لشريكتك لأيا كان. شو كنتوا تغنوا؟ يعني شو كنتوا تأدوا؟ شو كنتوا تكتبوا؟ هلا بعرفش إذا كان في يعني هذا
الرومانسي والسهر على ضوء القمر. أنا مثلا غنيت لزوجتي أغنية وأنا بالعراق، تعرفت على زوجتي لحنت له أغنية معي أنت لسميح القاسم، لي عملها لفلسطين، بس أنا ما شفت فلسطين في زوجتي. مثلا معي أنت، معي في القلب، في العينين، في الصوت، معي من صرخة الميلاد حتى صرخة الموت، فماذا لو همست الريح فوق بشاتل الشرق، وماذا لو زجرت الذئب عن شاتي وعن بنتي، ليرجمني صغار الجار وتأكل ما زرعت النار، ما دمت معي أنت. هذا لطيف لا؟ شو لطيف، انت فعليا هيك جبت خميرة البنات كلهم، رفعت السقف انت. من وين الواحد بده يجيب فكرة مثل هاي؟ فهي أغنية مثلا بحبها وكنت أعملها فعلا، يعني هديتها لها، بس هي لحن جميل وبحبه يعني. فلا ما كانش يعني إنه يعني بالكتير، يعني إذا بدك تستعمل إشي مش هذا المجال اللي كتير وطني. فيروز كانت المخرج. بس ليه ما يعني كنت تغنوا؟ طيب ليه انت ما غنيت اكتر من يعني محيطك ما كانوش بدخلوا علاقات بصاحبه ما بحبه؟ غنيت وين أكتر يعني؟ لا بقصد في كل مسارك فعليا، انه مثلا هلا انت استحضرت اغنيه واحده لحنتها او اديتها لزوجتك، كويس، خلي لك اياها. تسلم. بس ليه فعليا ما غنيتوا اكثر؟ لمين؟ لزوجاتكم، لحبيباتكم. يعني هو سؤالي لهالدرجه غريب؟ أنا بالصدفة معهم إذا حق زبطت العرب معي يحكوا لنا انتم بتغنوش غير اغاني وطنيه. أنا هي بالصدفة زبطت ما عملت اللي علي يعني، بس إنه خلص شو يعني، ما في قضايا أهم يعني. بس لا أنا غنيت كتير، يعني كثير غنيت في مواقع وفي محلات وفي ظروف، وغنيت برا وغنيت جوا، طلعت جولات منيحة يعني. طلعت أنا أمريكا حوالي 2 و15 يوم، عملت جولة ب13 ولاية، غنيت شيء يعني أكثر من 4 عدد كبير من الأمسيات يعني. وغنيت في مخيمات وغنيت. بعدين كنت أغني مش بس أغنية، كنت أغنية وأغني للعاشقين وأغني للشيخ إمام وأغني لعدلي فخري وأغني لفرقة بلدنا. يعني كل أغنية تحس إنه يعني لها حضور. يعني كيف تقدرش تغني علمونا كيف نصنع من ظلام الليل شعلة، علمونا كيف من يعني من جراح القلب فلة، كما لإبراهيم نصر الله، وكلمات وألحان فرقة بلدنا. فكنت بغني، لكن وكمان كنت لما أكون برا في هلا كيف تدخل الأغنية. يعني زمان إذا بتذكر أحمد على الجسر كان التفتيش شنط، يحطوا شنطتك ويبدوا يلبس الكفوف وقطعة قطعة يدوروا يفتشوا على الجسر الإسرائيليين، إذا مهرب إشي أو إذا قلم يأخذوه يفحصوه إذا بيكتب ولا لاستعمالات أخرى. فكنت حتى بتقدرش تدخل شريط CD. فكنت كتير مرات وأنا برا أحفظ أغاني وآجي أغنيها في رام الله. يعني فرقة إسعاد الطفولة، يا ماما قولي وين البابا، أنا مدخلها في أغاني العاشقين. أنا من خلال إجيت أغاني للشيخ إمام أجي حفظها وأغنيها، وأغنيها تحديدا في سرية رام الله في ليالي السمر وهيك، وشوي شوي تعمم الأغنية. بعدين إذا بدك تهرب شريط فعمليا عن طريق البريد، عن شيء أجنبي من أوروبا، ثاني يجي على بريد والبريد يدخل بدون تفتيش جسر يعني. فكانت كمان هاي صعوبة، وإنك تجيب أغنية جديدة كأنك يعني مدخل سلاح على البلد يعني. وكيف الناس تحبها يعني. فلا يعني غنينا وعملنا كثير أشياء هيك، الواحد بحس إنه يعني كنت ضمير وارتاح إنه عمل اللي عليه يمكن. وإنه في أغاني كتير أنا بحس إنه يعني بتعيش، يعني نزلنا على الشوارع أغنية عايشة لأن طول ما في قمع احتلال وغيره. يعني أغنية طلعت انوار الشمس على بحر غزة والقدس، ضوت على مجد الشمس. شو اللي بيخليهم مستمرات؟ لأنه مضامينهم إنسانية، ولأنه نور شمس موجودة والبحر موجود والقدس موجودة والناس بتحب تصبع على بعض. وطلعت انوار الشمس ولأنه الشمس بتطلع كل يوم، ولأنه بتحكي عن
تمسك بالأرض وغيره، راح احتلال طب وما نفس جا اللي انت احتلال. بتحكيه ممكن احكيه على كتير اغاني بس ماتت. شوف الأغاني اللي يعني بتتصمم بتنتج، والله اليوم في بصير إيش صار بدي أعمل أغنية عنها، وبذكر الموقع وبذكر الاسم وبذكر الشخص وبذكر إذا في شهيد. طب ما بعد يومين في كمان شهيد، بدك تضل تتبع. أنت مش مراسل حربي في النهاية يعني، مغني مش مراسل حربي. والحالة مرات أنت ممكن تحكي على حالة بعد فترة، وممكن تحكي على حالة قبل ما تصير زي ما صار نزلنا بالشوارع يعني. فطول ما الأغنية هيك حقيقية ومش طالعة إنه بقرار بدي أعمل 1 2 3، في مرات 1 2 3 وبتزبط، بطلع لحن لطيف ومنيح يعني. بس غير عن الأغنية تكون هيك طالعة تلقائية، طالعة بظرفها وبحقيقتها وبسخونتها وهجها يعني. عشان هيك بتعيش يعني. مين قال أغنية زي مثلا هات هات ممكن تموت؟ بدنا وطن كيف ممكن تموت؟ بدنا وطن هي الشروط الموضوعة لوطن حقيقية بدنا نعيش فيه، تنفع لكل العالم، لكل العالم. فيش تصاريح وسجن، فيش المصايب والمحن، فيش دمع وجراح، فيه الحياة محررة، كحلة عيون مسورة بحب وورد وفراح. فيش حدا يركب حدا، فيش حدا بلا دار. بس كل الشعوب تتمنى يكون يعني. ففي احتلال ولا فيش الأغنية عايشة يعني، لأن مضمونها بيحكي عن إشي كتير إنساني يعني، إنساني ومرات اجتماعي ومرات مطلبي ومرات يعني هيك. أما إذا بدك تعمل أغنية مثلا جر المدفع فدائي لا تستنى طيارة، بوقتها كانت تمام. لا تستنى سيارة كانت تمام، فيش سيارات، جر المدفع بيدك. الأغاني كتير اللي عرفت بالقضية الفلسطينية، أغاني الثورة الفلسطينية اللي بداية الأغنية الفلسطينية أنا برأيي الوطنية والمقاومة. الشعب الفلسطيني ثورة الصهيونية، حمل سلاحه بدي بكلاحه خذ يا شعبي واطيني. أغنية بتعرف عن الشعب وبتحرض. أنا يا أخي آمنت بالشعب، غيره وغيره وغيراته يعني. فهذيك مرحلة كمان، لأنه أغاني طالعة بسياقها ومرحلتها وتخدم أهدافها، كمان عاشت لليوم. هلا في أغاني بتغنى يعني، وفي أغاني تصلح يعني. بذات الفترة هذه وبذات الذاكرة اللي موجودة عندك عم نستحضرها، شو عملت الأناشيد الإسلامية بهذا المشهد ككل بكلماتها وبألحانها؟ هذه يعني الأغنية الوطنية اللي بتحكي عن وطن وعن شعب. هلا الأغاني الإسلامية صدرت عن فئة وإطار سياسي، ويخدم تيار يعني فكري سياسي وإلى آخره ونضالي ممكن ومقاوم. فبالتالي أنت بتضل تحسها إنه هاي تعبر عن فئة أكثر ما تعبر عن شعب، مع الاحترام لمضامينها، مع احترام يعني القصد منها إنهم عم بغنوا بهاي الطريقة يعني. بس أنت بتحس إنه رايحة كلها لجهة واحدة يعني، جهة هيك مش كأشخاص، إنه اتجاه معين، وتسمع في ظروف معينة وتسمع في أجواء معينة وإلى آخره. لا أعتقد إنه في أغنية إسلامية مع رغم نجاحهم، رغم أنا بيعجبني مرات كيف بيعملوا، مع أنه أنا مع الموسيقى، مع أنهم لا يعتمدوا الموسيقى والآلات يعني كلها بس إيقاعات، فكمان تحس فنيا يعني هي أضعف من الجهة الثانية. بس تحسش إنه أغنية اخترقت وصارت والله أغنية مميزة وراك، مش لأنه أنت عندك موقف منها، لأنه ما قادر تتخطى جدار إنه الأغنية فيش أغنية الشعبية والأغنية اللي فيها إنسان، مش قادر كيف أوصف بالضبط يعني. بس أغنية عندها مشكلة بالوصول، ولأنه هي حددت حالها في إطار معين يعني، وبتضل يعني محصورة يعني. بس هي بتخدم. هلا مثلا هذا في رأي فني غزة ولا رأي سياسي أكتر؟ فني كمان، فني انتشارها بضل محدود، لأنه هذا نمط ناتج عن فئة سياسية بمنطلق ديني. بس أنا والموضوع بعتقد إنه الدين اليوم يعني هذا الإشي ما عادش موجود، إنه أصلا يعني بتعرف بالحوار حتى مع الأستاذ سهيل
خوري، يعني هو نبهني لفكرة إنه أنا طوال الوقت بقول فيش أغاني وطنية فيش أغاني وطنية، فهو نبهني لأنه لا، في أغاني وطنية بس طابعها صار إسلامي، فصارت هي الأناشيد الإسلامية هي الأغاني الوطنية. بس إذا بدي أرجع فعليا للفترة اللي أنت بتحكي عنها، أنت كمان من مدرسة يعني غنائية اللي موجود بالضرورة رح تقاوم هذا النمط، خاصة في بداياته ما كان في حتى إيقاعات، يعني بمرحلة بعدين دخل الإيقاع، بعدين دخلت شوي شوي الموسيقى. بس في إشي بالمشهد العام متغير. بحاول يعني بحاول أخذ شهادتك في حينها بفترتها لشو كنتوا تستغربوا؟ كلمات، ألحان، الحالة نفسها. أنا رجل عندي موقف سياسي وعندي قرب من انتماء سياسي معين، بس أتحدى إذا في حدا بحس إنه أنا متحيز لهذا الاتجاه، لأنه أنا عندي قرار إنه أنا مغني لفلسطين. يعني في مغنيين مثلا فتح ولا بيفتحوا كذا حقهم ماشي يعني. بس مش أنا بعمل هيك يعني. فأنت لما تعمل هيك إنه أنت بتفهمنا إنك إسلامي ومسلم، طب ما أنا مسلم يعني، ما كتير ناس مسلمين يعني، فليش يعني يتجير الفن بهذا الشكل واللي يعني يصفي عنا مشكلة بدي أثبت وما بدي أثبت إن أنا والفن الإسلامي والفن ما هو كمان بالمقابل يمكن أنت هم ما بيحترموا إنتاجك يعني، وبصفي هو ده الإنتاج وكأنه بديل عن كل هذا الحكي، والذي مش منطلق من عقيدة ومن الإسلام ومن كده يا عم. مالنا مش هاي القصة يعني، مش هون إحنا يعني أبدا يعني. فعشان هيك أنا ما يمكن بتفاعلش معها كثير. في أغاني مثلا لحزب الله بنتجها بحبها، فيها قوة وكذا وفيها يعني. بس هم هيك بحسوا، هم هيك واقعهم، هم الأساس هناك في عملية المقاومة يعني. يمكن من حقهم يفرضوا أسلوبهم أو هيك بيعرفوا هيك يمكن. بما يخص المضامين والكلمات، كنت تشوف إنه في مشكلة بالمضامين والكلمات؟ الكلمات كلها أغاني حربية أكثر، زي نمط أغاني الثورة الفلسطينية يعني. مش عم بحكي حزب الله، عم بحكي على الأناشيد الإسلامية بالحالة الفلسطينية. كلها أغاني الحرب يعني. طب الادعاء تبع إنه الأناشيد الإسلامية جابت فكرة الموت ورمسنته وقدمت الدم والجمجمة وشد حزامك وإفقاع، هذا ما كان موجود سابقا ولا طول الوقت كان موجود في أغانينا؟ لا أبدا لا. يعني أنت لا بتغني وبتناضل من أجل الحياة مش لأجل الدم وغيره يعني. يعني أنا ما في أغنية بحبها لا إبراهيم نصر الله، راية شعب كل مكان، يا راية شعب المرفوعة غزة ومرجع عيون، راح نملأ ثور الكون، هاي الشهداء شعب بحاله بدل الواحد خذي مليون. فمرة بقول لهم أولاد أبونا إحنا قاعد نتبرع فيها، بدل الواحد خذي مليون يعني. هلا كتعبير قوي، بدل 1,000,000 منعطيه إشي مجازي يعني. بس كمان إنه بضحي بمليون واحد، لا بضحيش بمليون واحد يعني بدعوش أنا لأنه خد لك مليون يعني وإحنا جاهزين يعني. بس هي بالمعنى المجازي يمكن صح يعني، وهذا بالمعنى اللي أنت حكيته يمكن راحت قصة إنه كله فعلا لا موت والاستشهاد، وإنه إحنا ما مش حياتنا هي القادمة وكذا. طب يا عمي كمان بدنا نعيش هون شوي يعني، بدنا نحاول نحقق نعيش هيك حياة كريمة في الحياة الدنيا يعني، وملحقين بعدين يعني، وكل واحد بحسابه. فهي تجير كل قصة، لأنه إحنا يعني كل هذا الموجود كلنا عايش زائل، وإحنا بنناضل من أجل يعني الحياة على رأسي. بس بالواقع يعني إحنا عندنا مهمة لسه هلا يعني ساخنة، خلينا نشتغل عليها هلا يعني. وما بعرف يعني خلق نمط تاني ما نمط هيك هم نمط تاني. بس أنا يعني بحاول أشوف قديش غير ذائقة، حتى يعني بدي أسمع وجهة نظرك في حينها، لأنه غير ذائقة يعني معلوم بده يغير. يعني هلا مثلا أنا بغزة يمكن مش قادر أدخل بنمطي من أغنيتي يعني، لأنه الوضع ساخن وحامي الأمور كتير يعني. بعدين ده يحكي عن غزة أغنية، شو بدي أضيف يعني؟ شو بدك تحكي في الوضع يعني؟ قديش الأغنية بدها تكون ساخنة وعشان تنقبل يعني، واللي ما أحسش إنك بتزايد عليهم يعني. فالسائد هلا لا هذاك النمط، إنه شو جاي تحكي لي يعني عن يعني، فاهم قصدي يعني؟ إنه
إنه أنت لن تكون جزء من هاي المعركة في مجال الأغنية، لأنهم كمان بنتجوا وطلع أغاني حلوة، يعني طلع أغاني جميلة. يعني مثلا بعد ما استشهد عائلة وائل الدحدوح وطلع هو حكى معلش وكذا، عملوا أغنية معلش مثلا حلوة، زي ما أنا عملت عن يلا يما قوم بحياتك، هي عمل عن حدث ساخن. يعني في هذا الجانب بتحس فيه شيء إنساني وممكن يترك رسالة مختلفة ملوش علاقة لا دين ولا غيره، هاي إنسانية. وفي كمان أغاني، مجموعة أغاني لا أذكرها يعني، بس فيها جانب إنساني. بس الأغاني اللي بقرار دب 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 ويلا يلا يلا يلا، يعني بتقدر تعمل منها كتير وبتقدر تختصر منها كتير، لأنه في كتير أغاني زي بعض. يعني شو بتفرق يعني حتى غزة بعظمة ما فيها. أنا عملت أغنية بحسها لطيفة وحلوة عن غزة، بقول هلا شو بدي أحكي إشي، عملت إشي حلو عن غزة، شو بدي أعمل إشي أحلى أجمل أقوى، ترجع بتتغنى بغزة وكذا. بس يعني مرات الإشي لما تشتري أنت جاكيت ولا بنطلون تشتريش منه كمان قطعتين، يعني قطعة واحدة بتشتري بعدين موديل تاني يعني. فهيك الوضع، يعني إنه لما يكون إشي إنساني، هاي أغنية مثلا معلش أظن إنه علمت، يعني بلغة العصر عملت ترند، يعني انتشرت. أنا حبيتها وأكيد في ناس كثير حبوها، وأكيد لامست يعني كثير ناس اللي شافوا الحدث وعايشوا الحدث وعارفين عن إيش بنحكى. يعني هلا يمكن لو انعملت بعد 3 أشهر ما بيكون لهاش قيمة أبدا، أو بكون قيمتها أقل، بلاش نبالغ يعني. بس لأن انعملت فورا يعني بعد الحدث كم من يوم، برافو عليهم. فبهذا النمط أنت ممكن تتواصل وتحس إنه في شيء مهم يعني من عمل. بس المقابل اللي أغاني بقرار بس للتحشيد للتحشيد للتحشيد، هي الأمور محشدة وجاهزة يعني، بس بدك إشي كيف تحرك الناس بشكل مختلف. برأيك أنت أوسلو شو عمل بالأغنية الوطنية؟ أنا عارف شو عمل في كثير أشياء أوسلو. يعني أنا من الناس اللي حسيت أوسلو ممكن يكون بداية لما يعني سوق له وللظروف اللي كانت فيها المنظمة، وإنه على أرضك وثورة ووصلت وبتناضل من هون. لهذا السبب أنا كنت جامعة بيرزيت كنت بوضع مريح. أنا بقول لك كيف كان وضعنا بالجامعة. بس حسيت لما نعرض علي أكون بوزارة الثقافة، أنا دارس مسرح وشهادتي مسرح، فرايح على تخصصي. فكانت فكرة إنه أنا يعني رايح للوزارة وتارك الجامعة اللي هلأ دورها رح يقل شوي في مجالات الثقافة، لأنه صار في وزارة الثقافة وصار بده يصير في دعم وبده يصير في كذا. فبكون قدرتي على العطاء على مستوى الوطن وأنا أكون بوزارة الثقافة، أنا مسؤول دارس المسرح في فلسطين، أكثر من قدرتي على يعني العطاء في جامعة بيرزيت اللي حسيت شوي رح يخف يعني مجالها الثقافي، لأنه في بدائل يعني صارت، وفي يعني في جهة اللي تشيل كتف يعني ما لهذا السبب رحت يعني. بعدين اشتغلت بالوزارة وعملنا أشياء كثيرة في البداية، وكان هاي دفعة التأسيس وغيره وغيرته. وبعدين بلشت الأمور البيروقراطية والتوظيفات وإلى آخره وتوظيف غير المهنيين. طب احنا وزارة الثقافة كنا يعني كوكبة من المثقفين والمبدعين، أحمد دحبور، يحيى يخلف، ليانا بدر، عصام بدر، سعيد تيم شاعر، كتار. وحتى الوزارة كمان وقتها استقطبت سهيل الخوري، جاء دائرة الموسيقى. يعني انه يعني شوف احمد، الكل بده يعطي، الكل بده يشتغل. فلما انت في مجال مهني ومتخصص وفي سلطة وراه، في جهة وراه، في دولة وراه، بتقول هذا موقع ممكن يكون مؤثر وفاعل. فإن أكون أنا هون موجود لأنه أنا بدعي إني صادق، أنا أو غيري أو سهيل أو عماد ترجمان كمان اللي إجا على دائرة الموسيقى وغيره يعني، وبعدين تركوا. فبتحس إنه أنت تسوقت رح تلاقي شيء حاس إنه ممكن يكون دورك فيه مؤثر يعني. بعدين لكل الظروف اللي حدثت يعني تراجع الموضوع
صرت تكتشف هذا كمان إنه يعني أوسلو كان عامل لنا مشكلة، يعني إنه فيش إشي كان مدروس منيح، فيش كل شيء متوقع على إنه هي يعني مطاطة إذا بتقدر تبطها لصالحك ولا هم يمطوها ومين أشطر ومين. فلا هم شاطرين الاحتلال، يعني شاطرين وبعرف كيف بيلعبوا يعني. وتراجعت كثير أمور. هلا شو قدمت أوسلو على كل المستويات بما في الأغنية يعني، بس الأغنية أكيد يعني لم تقدم لها أوسلو لأنه مش موضوعها، يعني مش موضوع الأغنية الوطنية والسياسية. ما احنا خلاص يعني ما احنا تحررنا بهمتي، مش بقول لك اسهر يا مذيع وغني على كيفك، وغني صار يا مذيع وغني في باريس والشعب وراك كله محابيس، نام ليلك مرتاح كأنك عريس والسهرة الليلة مونتي كارلية. خلص يعني هاي فوني تلوى يا شعر الحي إلي يعني. تلوى يا مذيع وغني لحالك، موال الأرض ما هو موالك، البلاد بتشكي ولا عبالك كأن القدس في الهند الصينية. يعني خلص صار فكرة الأغنية هاي الوطنية ما يمكن مش مطلوبة، خلص ما خلصنا يعني. كان في اعتقاد هيك يعني، مع انه من القيادة لما اجت ابو عمار ما كانش معتقد هيك يعني، مش جاي انه خلصنا لا يعني، بس بعدها خلصوا كتير اشياء يعني. فلا ما يعني ما كانش في يعني. كمان حتى للثقافة يعني انه احنا بالثقافة كان عندنا مؤسسات، كان عندنا المسرح الحكواتي اللي بعدين تحول لمسرح وطني، وعندنا مسرح قصبي، وعندنا فرق موسيقية، وعندنا فرق دبكة شعبية هائلة. فرقة الفنون عمرها 41 سنة، فهي مؤسسة يعني. فلما اجت كمان السلطة يعني مفروض تدعم الثقافة ده، يعني صارت تدعم مشاريع ورشطات، بس ما كنتش بحاجة تشكل فرقة يعني فرقة قومية للرقص الشعبي. ما هي موجودة في 3-4 فرق، في أصايل وفي سرية رام الله وفي الفنون وفي كذا يعني. ليه أنت بدك تنافسهم يعني؟ مع أنه كمان ما فيش قدرة كان على السلطة أنه تعمل هيك. فهي كانت عمليا الثقافة موجودة، فقديش الوزارة قدمت للثقافة. يمكن قدمنا مشاريع، أنا يعني بعتقد أنه ضمن الممكن كان في نقدم، وأنه فيش ميزانيات بالمرة. عملنا مهرجانات، كنا نرشح فرق للمشاركة في المهرجانات الدولية والموسيقية والآخرين، ندعم بعض الفرق وبعض بس لا يعني السؤال انه قديش قدمت يعني، قديش أوسلو قدم لحاله يعني السؤال يعني. ما بتشوفش فعليا انه يعني حتى بشكل تعاطي اوسلو والسلطة ككل مع كل القطاعات، مع الثقافة، مع الفن، مع الأغنية كمان بشكل أو بآخر هم قتلوا الأغنية وصار في مطلب أو مشاريع إعادة إحيائها؟ هي المرحلة كلها زي ما حكينا كيف تراجعت، وكيف بعد الانتفاضة الثانية وكيف هيك يعني انه صار انه شو الأغنية شو بدك تغني زي ما حكينا قبل يعني. هم مش بقرار قتلوها يعني، بس انه انقتل كل الوضع الفلسطيني عم بنقتل يعني، فما بلا ما وقفتش على الأغنية يعني. ما بعرف ليش تدخل سياسي كثير يعني، بس انه الوضع مش سهل يعني، مش سهل على الطرفين. طب إذا بدك تحكي لي على هذه النقطة من غير ما تدخل سياسي كتير، احكي لي. ما هذا هو انه صرنا يعني بحالة لا حرب ولا سلم يعني. يعني في مقاومة وفي شيء إنجاز، وفي حل سياسي وبنشتغل عليه وفي شيء إنجاز. طب وبعدين؟ فهذه المراوحة يعني، ما شو بدك تغني للمقاومة على راسي. طيب تغني للحل السلمي من موافقك، بس يعني والنتيجة شو يعني؟ فهي وضع الأغنية اللي صار، إنه كيف بدك تخترق هذا اللي موجود، وشو تغني وشو تقول يعني. تبطل تقول أغاني فيها قيم؟ لا بنبطلش يعني، بس مدى تأثيرها كثير أقل يعني. عشان هيك إنه ما عادة إحيائها كيف يعني. أنا مش عارف يعني، لو عارف كان أنتجت أغاني، بس أنا مش عارف يعني. هلا سهيل مثلا عنده مؤسسة سهيل خوري، وسهيل ملحن وسهيل منتج، عمل مشاريع رائعة يعني. عمل المشروع الأخير اللي مع إبراهيم نصر الله وطلعوا عرضوا في الأردن، فشكل إضافي مثلا. فإنك هيك تخترق بإشي كبير فوق يعني فوق الواقع الموجود، بدك إشي كبير.
جهات تنتج أعمال كبيرة، تطرح أفكار كبيرة وترميها يعني توصلها للمجتمع. هيك ممكن يعني، بس زيادة 10 أغاني و15 أغنية في الساحة يعني ما بعرفش وين توصل يعني. هذه المشكلة. لما اليوم تسمع أجيال جديدة قاعدة بتغني هيك أغانيك، أو بتروح على مكان وتسمع ناس هيك أجيال جديدة اللي يعني بينك وبينهم فجوة عمرية كبيرة بيغنوا هذه الأغاني، شو بتشعر؟ زي كيف مع أحفادي لما هدول اللي بيغنوا أغنية يمكن يكونوا أحفاد أغنيته عمرها 42 سنة مثلا، شو 43 سنة نزلنا على الشوارع، يعني هم من ولدوا يمكن ما قديش عمر الواحد 20، فمعناه أكبر منهم 62 سنة يعني. كأنه أحفاد نزلنا على الشوارع عم بتغني يعني بنبسط وبحس إنه هاي الأغنية عايشة وموجودة وهذا بضل مطلب نزول للشوارع يعني. في أي في العالم كله صارت الناس تحتكم للشارع يعني، والشارع هو اللي بقرر. مدام صندوق الانتخابات بطل يعني الاحتكام في ظل القوانين والعالم الجائر يعني، فالشارع هو من يحسم ويحكم. معلش بدي أعيد نفس السؤال وأعطيك فرصة أطلب إجابة أخرى، لأنه هاي الإجابة تقنية هيك، بدي مشاعر. لا شو مشاعر، بقول لك بنبسط يعني، بنبسط إنه أحفاد نزلنا على الشوارع الأغنية عم بيغنوها يعني من جديد، فأنا عايشة، فإنه أنا عملت شيء مهم، إنه عملت أغنية تعيش، وأغنية فيها مقومات الحياة وحقيقية يعني. بس غير هيك يعني ما بعرف. طب إذا بدك تجاوب عني شو بتقول أنت؟ لا ما بجاوب، أنا بفكر. أنت عندك إشي، عندك من بداية الحوار عندك شيء على يعني معايير، في شيء محرز، في شيء مش محرز، في شيء زمان كان في يعني دائما بتعمل مقارنات بين زمان واليوم. فبالنسبة لي مش بس مجرد إنه أحفادك عم بسمعوا أغنية أنت مغنيها، أنت مش مغني أي أغنية، يعني فيها هيك حمولة كبيرة. هاي الأغنية اللي أنت عم تحكي عنها مش مجرد عمر ومجرد سن ومجرد لحظة. لا بس هذا هو الجواب يعني، ما بعرف أتحمل إجابة تانية. مبسوط إنه أنا عايشة، مبسوط إنه أجيال على لسه بتسمعها وترددها، مبسوط إنه في ناس بيغنوها ما كانوش مولودين يعني بس احنا في تقارب في نهاية الحوار، بنعطي الضيف المايك بمساحة حرة، يعني لقول ما يريد، لنفي ما تريد، للتأكيد على ما تريد، أو في أي شيء تاني فعليا فاتنا. شكرا، ممنون لك على هذا الحوار الطويل يعني، وعلى سعة قلبك لأسئلة الكثير والزن من أكثر من مكان. لا فتفضل المايك معك. تسلم يعني، شكرا كثير على اللقاء وعلى يعني كان فرصة. أنا دائما بحس إنه فكرة التوثيق فكرة مهمة، وإحنا يمكن مهملينها كفلسطينيين يعني. للانتفاضة مين وثقها؟ أشك إنه في توثيق منيح هيك للانتفاضة بالتفاصيل اللي حكينا فيها يعني، بالروح اللي حكينا فيها، بالمنطلقات اللي حكينا فيها، الإشي الحقيقي والوحدة والتضامن والآخرة، والقصص الملهمة يعني لأجيال كثيرة يعني. طبعا الانتفاضة يعني معتمدة لك كاسم يعني، أو كما مصطلح في اللغة في العالم يعني، وبتلفظ زي ما هي انتفاضة، مش ملاش معنى يعني بالإنجليزي. يعني المقابلة فيها جزء من التوثيق كان بهمني يعني. وأنا يعني بحيي برنامجك، وإنه بعد ما اطلعت عليه إنه في يعني له حضور ومتابعات، فممكن لما توصل هاي الأفكار بحس الواحد نعمل شيء مهم ضمن هاي المرحلة يعني. يعني الواحد بضل يعني ليس لنا غير هذا الوطن، وقديش بيقدر الواحد يعمل ما بيقصر يعني. أنا شخصيا يعني ضمن الممكن، أنا بحس يمكن هلا قد يتهمني البعض إني كسول ما عملت شيء، بس يا عمي شو بدي أعمل شيء زي ما حكينا يعني، إضافة أغنية أو تنتين ما مش راح يغيروا، بس ممكن تعمل في هذا المجال أكتر يعني، الحكي عن التجربة وخدمة أجيال جديدة وإلى آخره، وتعزيز هاي التجربة وهاي الفكرة وإنه لسه الأغاني ممكنة على رأي محمد منير يعني.
وراح تضل الأغنية ممكن، وراح تضل كل أشكال الفنون يعني وسيلة من الوسائل الحضارية والإنسانية والنضالية في نضالات الشعوب. يعني بتأمل كل واحد عمل إشي مهم للبلد، وزي ما حكيت من حتى ما بدأ الواحد ما عنده إشي مطمع شخصي يعني ولا هدف شخصي، كان الواحد يدمع خدمة الناس والشعب وهالقضية يعني. وإن شاء الله الأيام القادمة تكون أحسن وأقل سوءا لقضيتنا وشعبنا. يا رب. أول شيء أنا يعني قبل ما أنهي الحوار وأشكرك، بدي أشكرك عن جد على يعني على هذا الإرث اللي عاطينا إياه، اللي بمحل حتى وإنت قاعد بتحكي بالنسبة لي زي بوصلي. يعني لما بتحكي على أغاني محددة بقعد أفحص مشاعري كيف كانت في هديك اللحظة أو وين سمعتها. فبالنسبة لي هي مش مجرد كلمات لأغنية اللي مرقت أو حلوة أو بقيمها فنيا، بقدر ما أنه بوصلي حرفيا مثلا زي لما حكيت لك على بداية الانتفاضة الثانية اشتغلت أغنية بس ما طولتش كتير لأنه الناس ما طولتش نزول على الشوارع. فبالنسبة لي هي زي بوصلة ومؤشرات بنقيس فيها كتير أشياء على مستوى سياسي واجتماعي وشعبي. وبعد هذا الحوار كمان أنت عمقت هذه العلاقة مع هذه الأغاني وهذا الأرشيف كبير بشكل كبير. وبالنسبة لي كمان صرت يعني عندي رغبة بالعودة لهذا الأرشيف كله واحتضانه عشان أرجع فعليا يعني أبني هذه العلاقة اللي أنت ساعدتني فيها. وشكرا على أنك يعني أكرمتنا بتفاصيل بقصص وخلفية كل أغنية وكل قصة وكل شيء أديته. فممنون لك وشكرا جزيلا لك. قصص كتيرة يعني. في قصة بذكر مرة كيف كمان احتضان، معلش إذا ما في مجال تفضل براحتك. التراث الشعبي لعب دور كبير، لأنه التراث في النهاية أنت بتستند له كشيء مضمون يعني هيك أساسي وإلك وشخصيتك وروحك وكذا. في فترة كان التراث الشعبي أخذ دور كبير، وعلى رأسهم كان يعني شيخ الزجالين راجح السلفيتي. فكنت أنا وياه في أمسية في نادي سلوان في القدس، ونادي سلوان هذا بجانب بالضبط مغفر شرطة إسرائيلي يعني. وطبعا هو نادي رياضي وثقافي وهالساحة وبنغني وحشد وإلى آخره. غنى راجح وغنيت أنا، وبعدين وصلت لمرحلة بغني أغنية الجمال. يعني كنا نغني إذا بتقول أغاني حب وغيرها، أغاني الهجرة وأغاني الكذا وأغاني الحب يعني. بعدين شفت في جلبة هيك والناس بتهامسوا وبتراكدوا، إجاني شاب قال لي وليد بدهم يقتحموا المحل، وأنا بغني هذا بالجمال وقلبه إلى آخره، وبوضح لي قال لي طالبين منا نخلي ونوقف على مناش نوقف ودهم يقتحموا المحل. حولت الأغنية من مقام هي على تقريبا نفس المقام كرد الله، حولت من عذب الجمال قلبي لنزلنا على الشوارع. بلشت نزلنا على الشوارع وثارت هالناس، يعني بعرفوا هم الجمهور، عرفوا حركة الشرطة وغيره إنه في اقتحام واستدفروا. هلا أغنية الجمال هادية كثير يعني ما بتزبط يعني، فتحولت الأغنية لنزلنا على الشوارع، وأبت هالناس ورفعنا الرايات وبلادي وبشعاو الكراسي بلشت تتحرك وتتطاير ومش عارف إيش. انسحبوا، بطلوا فكرة الاقتحام، وانتهت الأمسية وروحنا. والله ما بعرف كيف روحت، كيف هربوني وكيف طلعت وكيف مش عارف إيش، كيف روحت على رام الله يعني. هاي الروح يعني كمان مش موجودة يعني. كيف لما يقرروا يحموا مشروعهم موضوعهم اللي هو الاحتفال، لما فنان كذا ممكن أنا يتناولوني فورا يعني بسهولة، مغفر جنبي، يهربوني وكذا وأروح على رام الله. ولما بتحول أنت الأغنية فيها كمان شوية ذكاء من إنه عملت هذا الموضوع والناس تفهم اللعبة وتمشي يعني. فهذا حدث، هاي قصة يعني حلوة ملهمة بحبها أنا وبحكيها دائما. الراجل بقول لي يا زلمة شو اللي سويت هذا، كلبت الدنيا بكينا بدنا نروح بداية نفتنا. راجع السلفيت هذا رجل عظيم يعني. فهاي القصص يعني اللي يعني في مجال نحكي منها كثير، بس نكتفي بهذا القدر. شكرا جزيلا لك، الله يديم عليك الصحة والعافية ويخلي لنا إياك. يسعدك حبيبي، شكرا كثير، يعطيك العافية. شكرا